انا شفت الحاره كلها يعني بدون تبع الصلاه، فصفى انه يعني خوينا زي ما بيقولوا. صرنا تحكي عن مدينه مهجوره تماما يعني. واحنا بغزه بندور على الونس. يعني يمكن ممكن تكون في اخطر مكان في غزه، بس بتطمن انه والله جيرانك احنا موجودين حواليك. يعني انا حدا بحب ياكل فعلا، يعني شو تحكي لي مثلا انت اليوم حصك هذا النص من الرغيف، وين بده يروح لو بني ادم؟ اذا احمد في لحظه معينه حكى بده يطلع، بس هي بيجي له محمد بيحكي له لا، قرار جماعي، بيطلع من داره بقل مقدار. بس هذا لا ينطبق سوري على صار صغير. لما انت تنجح، مش سوري بالمره، انت تشطف لاول مره. انت متخيل يعني جنوب تسمع اخبار انه بفوتهم مساعدات، بفوت لهم اكل وشرب وتجار والى اخره، ومناطق امنه وتصنيفات وكذا، واحنا موجودين في منطقه ثانيه، منطقه احزمه ناريه، موت، قتل، مجاعه. لما اخوي تصاوب فعليا، يعني بتعرف شو الدواء او كيف كنا نعالجه في اللحظات الاولى؟ امي كانت تقرا له على راسه في المستشفى. مرحبا، انا اسمي احمد مرتجى، بسموني كاتب. آه، خريج علم نفس وبشتغل في المجال العمل الإنساني. آه، في حلقة اليوم في تقارب حكينا أكثر عن تجربتي في الشمال، تجربة البقاء. يمكن ما ضليناش لأنه إحنا أقوياء، ولكن ضلينا لأنه بنحب الحياة. آه، حللنا كثير هذا المفهوم، حكينا أكثر عن تجارب ومشاهدات وتأملات في هاي التجربة. آه، بتمنى تسمعوها وتتابعوا التقارب. مرحبا واهلا وسهلا فيكم في حلقه جديده من بودكاست تقارب. معكم انا احمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز احمد مرتجى. لكل حدا فينا عاش او عايش الاباده، شهد عليها، بقدر يحكي لنا عن أصعب اللحظات، وهذه اللحظات بتتغير من ظرف لظرف، من وقت لوقت. ولكن بعض اللحظات مثل لحظة غياب الاتصالات الأول وانقطاع الاتصالات الأول، ومثل اللحظة الثانية اللي الناس بتعتقد هي الأولى أو الثانية في غالبية الأحاديث، هي لحظة غياب الصورة والخبر عن شمال وادي غزة بعد النزوح الكبير من شمال الوادي إلى الجنوب، وبعد قرار مؤسسات إعلامية كبرى بالخروج بمراسليها وصحفييها وكاميراتها من شمال وادي غزة إلى الجنوب. الأمر اللي أدى إلى غياب القصة وغياب الخبر. لاحقا في تقارب تحديدا في مقابلة إسلام بدر ومقابلة باسل خلف قبله، لما كنت بسألهم عن قديش انتوا قاعدين بتطلعوا أخبار أو قديش الأخبار اللي موجودة، كل حدا كان بيحكي فعليا بنسب اللي هي قليلة جدا قدام الأخبار اللي يجب تغطيتها. وكمان كان في ذكر دائما لأنه في بعض المناطق اللي ما عندهم فيها حضور ما بيطلع منها الخبر. في حوارنا اليوم مع أحمد اللي ما خرج بقرار، وهون فعليا في نقاش بتعرفه كان دائما بنفتح بأنه بعض الناس ليس لديهم خيار للصمود، أو الصمود ما بكونش صمود إذا ما كان في عند الإنسان خيار آخر. ولكن العائلات أو بعض العائلات أو غالبية العائلات اللي كانت موجودة في شمال وادي غزة بقيت هنالك بقرار، بقرار الصمود وبقرار البقاء، وقاموا بمعجزات للنجاة الجماعية. في هذا الحوار رح نتعرف على هذه اليوميات، رح نتعرف على هذه التفاصيل من المدون والكاتب أحمد، اللي كتب خواطر وتدوينات وكان شاهد على بعض التفاصيل من خلال منصات السوشيال ميديا. شفنا وتواصلنا مع بعض يومياتهم من خلالها. اليوم فعليا رح نخوضها كلياتها عشان نقدم شهادة جديدة حقيقية من شمال الوادي عن يوميات النجاة العامة وعن يوميات الصمود وعن يوميات قرار الصمود. قبل ما نبلش بدي أشكركم مقدما على اشتراككم في قناة اليوتيوب قنوات الاستماع. شكرا على مشاركتكم معي أفكاركم، مقترحاتكم،
للمواضيع والأسئلة. وبحب أنوه كمان أنه نستقبل الآن المقترحات من صحفيين، متابعين، ناشطين، أو ناس عندها فضول باتجاه شيء، وبنحب نتعاون معكم فعليا لتكونوا جزء من إعداد حلقة محددة بتقترحوا ضيفها أو بتقترحوا موضوعها، إحنا بنتساعد فيها. وقبل ما نبلش بدي أشكر كل من يساهم في تطوير تقارب ودعم استمراره من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. مرحبا. مرحبا. صباح الخير. صباح النور. قلت له هذا الكادر انا بعرفه، بترجع المكتب للاخر بعدين بس بترجع. دير بالك هذا اجار يعني بحقه. والله انا موافق معلم. لقيت حنعرضه اي حدا بده يعمل حلقه احنا جاهزين. بعدين اسمع، هي مش بس بفكر. هيك، مش بس هيك كمان، احنا شو بنصير نساوي فعليا؟ من انا شفته الزلمه، بس يعني بقول لك شو عاملين فطور، مش انه يقول لك اجيب فطور وانا جاي عندك. فبنعمل شو لا تقلقش تقارب. مالك، وهاي القهوه والمي وكل حاجه لا يعني تمام طيب. طلع. اما ربك ستر انقذته، انت كان قاعد فعليا زي المخطوفين، قاعد في قاعد مكان يا زلمه هيك حاضن طلع الشاشه هيك. وبحاول احكي، يعني بقول يا رب ما يعرف ايش كلمه برايفسي، هذا اللي جنبي. بقول له احمد انا فيش برايفسي في المكان، بتطلع زي هيك. يعني شو قصدك؟ المهم هيك الامور تمام، واذا ناقص اي حاجه احنا جاهزين. حبيبي يرضى عليك، يعطيك العافيه. لسه. قل لي يا اخي، قد ايه بتعاني في موضوع البرايفسي بهاي الايام إيه. بالخصوصيه؟ اسمع انا نازل حاليا مع تقريبا، سوري، انا نازل حاليا مع تقريبا ايش 60 نفر بتعرف. فتخيل انا عشان افوت اليوم اللي كمان الصبح ضليتني واقف زي هيك. بعديها لما اجى دوري، يعني هو مش دور، يعني مش سمي دور، بس لما اجيت خلص افوت لقيت في حد بدق، يلا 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 يا حبيبي، طب ما انا لسه عمال فايت. اذا مثلا بدك تقعد مع حالك شوي، ما فيش هذا المجال لانه كثير مكتظ. وهذا انا نازح اليوم، نازح في، لانه انا من سكان الشجاعيه بالاساس، بتعرف اوامر الاخلاء الاخيره واطلع وانزل وكذا، فاحنا نزحنا. فعشان هيك انا حتى كل هاي المعاناه اللي اليوم شفناها من انك تطلع وتدور على مكان وكذا، كان ممكن اعملها بغرفتي وخلص يعني. بس ما لا فيش هذا فاهم. هذا احنا الاوبشن مش بلشنا موجود نسجل على اليوم. تلفونك. لا لسه. يلا شغل. يعني انت اللي قاعد بتقول لي اياه من نزوح الى نزوح اللي صار فعليا. يعني زي كانه حتى منطقه تعريف النزوح صار عندنا اللي هو الخروج من الشمال للجنوب، صح؟ بس انت فعليا في نزوح داخل الشمال نفسه. اه انا النزوح هذا ما بين انه انت زمان، شوف اذا بتحكي زمان خلال الحلقه ما تفهمش انه زمان كثير يعني زمان اللي هو قبل اشهر، ولكن يسمى زمان يعني وقت الحرب. فزمان نزوح اللي هو بتنزح من الشمال الى الجنوب، مم. من شمال الوادي الى جنوب الوادي. ولكن اليوم النزوح كمان برضه في نزوح داخلي. انا ساكن في شرق صلاح الدين الشجاعيه زي ما حكيت لك. ف اوامر اخلاء انه اطلع هي منطقه عمليات خطيره، صار شو خلال من هذا النوع. فيش مجال، يعني تجربتنا بتحكي انه عشان بيجي شيء زي هيك لازم، حتى صار في نوعين من الخرائط. فاي مع خبره الحرب تصير فاهم انه في نوع من الخرائط بتطلع عشان، بس في نوع تاني ما بتطلعش، وهكذا يعني. اليوم نزول داخلي بالمناسبه انا نزحت هنا يعني الاشخاص بيضحكوا علي. انا نزحت طلعت من الشجاعيه، هي المناطق الشرقيه، وين رحت؟ على بعد كيلو ونص تقريبا من حاجز السليم، بس للشمال عن الجنوب، منطقة صلاح الدين في منطقة الزيتون. فكمان يعني ما بعدتش كثير. بس ايش الفرق؟ انه هناك في خريطة، هنا فيش خريطة، بس نفس القصف، نفس كل شيء من اشياء الحرب، ولكن مختلف انه في خريطة حتمك يعني طلعت طب وانت نزلت. وانت بس بتزيح نتفه تنصص حالك جوا الكادر نتفه. اوكي. نعم. وارجع لي الكرسي شوي. ارجع بس انت كمان شوي.
خلص بارك الله فيك. احكي لي كم مكان نزحت، من كم مكان لكم مكان؟ من أول الحرب. من أول الحرب تقدر تعدهن؟ أول مرة طلعنا رحنا على مدرسة الرملة، بعديك رجعنا وطلعنا من رجعنا على الرملة ورجعنا، بعديك طلعنا على الكلية في كلام، بعديها على الصناعة، بعديك رجعنا الخمسة ورحنا عندنا ستة ورجعنا من الدانا. شو يمكن بدون مبالغة 15. لحد فترة معينة كانوا أصحابي بيعطيني ريكورد إن أنت أكتر واحد نزح، برافو عليك. حقيقي بحكي 15 16 إذا متعد لآخر أيام برضه يعني يمكن توصل 18. هذا كله دير بالك وأنا ما نزحتش على الجنوب امم. يعني. امم. هذه شيء ثاني، ولكن هذا امم. كله نزوح داخلي يعني فاهم، داخل مدينة غزة. أتنقل يعني بأهلي وحالي وكذا، يعني حسب كل سياق يعني من سياقات النزوح نفسها. وانت لما تحكي قاعد بتقول لي نزحنا، مين اللي نزحه؟ نزحنا أنا وأهلي، طبعا الجيران، أنا وأهلي والجيران وأهل المنطقة. بس mainly أنا وأهلي يعني الأسرة تبعتي والنازحين اللي موجودين معي. وأنا مش موجود بس أنا وأسرتي الصغيرة، لأ إحنا من أول الحرب زي كيف كرة الثلج تكبر شوي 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 شوي، فهذا اللي كان بيصير معنا. كنا لحالنا أنا وأسرتي، بعديها بداية الحرب نزح علي دار عمي جابوا دار عمي التانيين جابوا أولادهم وهكذا. وأختي موجودة برضه معانا، كنت متزوجة، كبرت هاي كرة الثلج. صرنا يعني تنزح أنت بالأول ب10 فلنفترض، بعديها بتصير 15 عند البيت الثاني، بعدها بتصير 20، بعدها كذا لحد ما وصلنا ريكورد منيح يعني الحمد لله، 65 نفر تقريبا في البيت. بعديها في رمضان وقت الهدنة رجع كل حدا فيهم بلش اللي هو يشوف مكان يقعد فيه ودور على البرايفسي برضه، لأنه وقت طويل أنت ما يعني بتدور على هذا المكان اللي أنت مش لاقيه. ولكن رجعت الحرب رجعنا، وين مرحبا سلامات يلا السلسلة المسلسل الجديد من مسلسلات النزوح، فبلشت برضه كرة الثلج مرة ثانية تكبر لحد ما يعني اليوم صرنا موجودين في منطقة الزيتون، في البيت اللي أنا موجود فيه أكثر من 65 طفل يعني، مش أكثر من 65 شخص، 8 امم. عائلات تقريبا 9 عائلات، امم. فعدد يعني لا بأس. طب وهدول ال 65 بكونوا بمحل كم؟ يعني غرفتين ثلاثة أربعة؟ والله أنت ونصيب يعني، إذا أنت محظوظ فبتكون مثلا أكثر من شق، مش محظوظ فأنت بتكون في شقة واحدة. ولكن إحنا اليوم موجودين في شقين زي التسلية. بس شو بنعمل؟ طبعا النساء بياخذوا جانب، الرجال بياخذوا جانب، طابق معين متقسم على هاي الطوابق يعني. هنا بكون موجودين نساء، هنا الرجال، هنا الأميات كذا. فأنا في شوية خصوصية بصراحة في أسرتي، الوالدي مريض محتاج رعاية خاصة وكذا، فاستثناء يعني كيف بيتم إقناعنا؟ استثناء بيقولوا لنا إنه أوكي ممكن نخلي الست الوالدة يعني موجودة معنا، فهذا عشان تعتني فيه طبعا. فهذا خلينا نحكي الاستثناء اللي منيح اللي احنا بنعمله. ولكن اجمالا 65 مقسمين اليوم احنا على طابقين ومقسمين شباب نساء، كنا في غرفة واحدة، غرفة مكتظة. زي ما حكيت لك في البداية في شيء محتاج تعمله تنسيق عشان آه، تعمله، زي مثلا إذا أنا بدي أروح أطمن على الحاج والحجة وكيف صحتهم وكذا، محتاج أعمل هذا التنسيق آه، التنسيقات اللي لها علاقة بإنه خذوا ساتر يجي يفوت يسلم صحبة كذا. فهي هاي يعني. ولكن كمان في شغلة يعني بالربط الشباب، هون كمان إحنا عيلة يعني. بتذكر في نص الحرب خلص الحرب كسرت، تعرف المحرمية أو محرم من الأشياء، آه. خلص تمام يعني. ما في واحدة من الضربات يعني الحارة القديمة بتذكر إنه
انا شفت الحاره كلها يعني بدون تبع الصلاه، فصفى انه يعني خوينا زي ما بيقولوا، صرنا ف... وهذا يعني بدي بالك يعني من الاشياء اللي تصفن فيها هيك في الحرب، كيف في هيك اشياء يعني دين كان فيها او كان ملك العادات والتقاليد وكذا، ولكن في احيان استثناء الحرب وقوه اكبر من شوي من الاشياء هاي، فبتصفي في لحظات معينه ما بتقدرش توازن ما بين آه، حرام ولا الحلال، ولا بزبط ولا بزبطش، التفاصيل هاي كلها يعني. احنا مبلشين حلقه ولا لا؟ انا حاسس بلشت لا احكي احنا لانه لسه مبلشين، طبعا. احنا لا مبلشين يا غالي، من وقت مخداد ما سلمك الغرفة وطلع. لا اوكي. طالع لانه الفقرة لسه فعليا تبعت قهوة وشاي وهيك، انه وجب معاك فعليا، مش اعطاك المحل، كمان صرت طالع انه وجب صرت انا معاك. خجلان اشرب لا بتقدر تشرب براحتك. يعني عسيرة الحرام والحلال. في واحدة من القصص اللي صارت معي. آه، بيت قرايبنا مقابل لبيت في 64 شخص. 64 شخص هدول طبعا الظروف، السياق اللي صارت فيه القصف كذا، كان يعني في وقت انه يعني ضاعت الصلاة عن العالم. مستشفيات، يعني خلينا نحكي ما فيش خدمة في المستشفيات، لأنه كمان يعني كان وقتها لسه طازة ضربة المعمداني اللي كانت في بداية الحرب. مستشفى الشفاء اوريدي كمان يعني بعيد جدا، أنا في المناطق الشرقية، أنا في منطقة الشجاعية. فصارت ضربة، كانت هي لقرايبي في 64 شخص جوا هذا البيت، جوا هذا المنزل، طلع منهم ثلاثة بس عايشين، الباقي لا زال يعني جزء منهم تحت الأنقاض، وقدرنا نطلع 13 شخص من خالتي وكل العيلة اللي بعد. شو الشاهد من هذا الموضوع؟ في صبية صغيرة يعني عمرها تقريبا 12 سنة 13 سنة، آه كانت بتئن في المحراب. هلا طبعا احنا بساعة القصف انت مش عارف وين كيف، لانه آه، كبار وكام وكذا، مم. فلسه بتحاول تستوعب وين هي الضربة، لحد ما بتطلع زي هيك هدول ناسنا قرايبنا أهل. طب وين الإسعاف والدفاع المدني؟ ما في. فنزلنا إحنا بصراحة بأدوات بسيطة، يعني أنا بجوال كشاف، كشاف الجوال، بنحاول ندور على حدا عايش يعني. فكان في قبال البيت بالضبط مسجد، في حدا كان بيئن في هذا الشخص، وهاي الحدا اللي بيئن هي هدى الصبية، والبنت ابن خالي. ف الصوت وقدرنا نوصل لها بالمحراب فعليا كيف صارت من البيت وصارت موجودة وبتئن وكذا. فالشاهد على موضوع الفلانية أو لا، في حدا كمان من الجيران كان بيحكي غطوها غطوها، هذا حرام يعني، إنه هي مكشمة يعني. فأنا بطلع زي هيك يعني ما بين إنه شو الحرام شو الحرام إنه هي مكشوفة يعني وكذا، بس مش حرام أي شيء تاني يعني. هذا فعلا التناقض اللي احنا بنعيشه، في شيء حرام انت لازم تغطي البنت وهي عمرها 12 سنه يعني، حرام نغطيها لانها مكشوف شعرها وكانت اصابتها في ظهرها، وبنفس الوقت مش حرام الشيء اللي بيخليها اصلا موجوده في هذا المكان بتقل المصابه. بعد ساعات تقريبا هي استشهدت يعني، الله يرحمها، وباقي الاسره يعني عائلتها يعني كلها راح. مم. فهذا الشاهد انه في شيء مش مفهوم، شو هو الحرام، شو هو الحلال، شو هو الصح، شو هو الغلط، كثير استفهامات يعني. واو. والله انت شكلك بدك تدخلني بالحلقة مباشرة على حق الألغام يفقع من أول الحلقة، هيك ناوي. فتحت بدك لنا اياه. الحلال والحرام هلا في تقارب من الأول فعليا، وبارك الله لا لا. فيك، مشكور. هسا الناس بتفكر إنه أنا جايبك عشان نناقش الحلال والحرام بالحرب، لا عمي. بدي احكي لك شغله، اقسم بالله لاخر لحظات بحكي يا عمي انا ايش رايح اعمل، ايش رايح احكي، انت فاهم طب أبو حميد وعن بدي جد يعني أسألك، قاعد الان. اه احكي لي سلمى. كمل، قاعد الآن إيش؟ لا قاعد بحكي يعني عن جد، هذا امبارح صراحه زي هيك. امبارح كانت ليله صعبه،
قصف وأبات شنطف وكواد بتلف حوالينا، وطخب على قرايبين كانوا موجودين يعني على الطابق اللي فوقينا، بيحاولوا يتحملوا فبيسخنوا مَيّة على الحطب وكذا. فأنا باحكي له أنا إيش رايح أعمل مع بالقهوة يعني شو بدي أحكي بالضبط. ف وصراحة يعني كتير في هذا الموضوع قُلت يعني كمان الزلمة قال لي إحنا حنحكي ونفضفض دير بالك يعني ما راح تاخدنا انسيابية الحلقة وكذا. صراحة هيك انسيابية الحلقة تكون يعني تمام. هوب أنا قاعد باحكي لك في الحلال والحرام، أنا آسف. لا يا غالي عادي احكي اللي بدك اياه. انا ما عنديش خطوط حمر. انت فعليا يعني انا وياك ما عندناش خطوط حمر بس بنعرف وين خطوطنا. يعني هيك طلع كيف هاي اللغه الدبلوماسيه. مفهوم، عشان مفهوم. رضا الجميع وما حدا يعني يلطشنا. بس اسمع بدي احكي لك شغله انه يعني بالحلقه مع مقداد وبالحوار هذا اللي هو انت بنفسيه. يعني عادة زي كأنه الناس لما بدها تطلع تحكي لازم تكون محضرة حالها. تعرف واضح في قصة موجودة. بعت لي المحاور أو ناقشنا أو هيك أو أنت براسك طالع تفرغ واحد اثنين ثلاثة وصايغ القصص تبعتك بالحوار مع مقداد. آه. يعني بس مجرد هذه اللحظة تبعت إعادة العودة من وقف إطلاق النار بالنسبة لإلي كانت يعني هيك زوم اوت من كل المشهد اللي موجود ونظرة. انا من وقت ما حكيت معك على التلفون واتفقنا على الحلقة هذه على قضية انه يعني كيف الناس بالشمال ضلوا. وانت بس حكيت نكبة ونجاة جماعية ونقاش جماعي وهيك ضليت بس ادور. يعني اتصل وابحبش من حدا لحدا من اصحابي اللي في غزة إمم. عشان اسمع. بعدين لقيت الاشي زي التراس زي رابطة. يعني انت فعليا الاشي اللي انت بتقوله أول إشي لازم أقول إنه ما في إشي مغطى بالإعلام أصلا من اللي إحنا قاعدين هسا بنخوض فيه. يعني هذا أولا. فأعطيك سبب فعليا ليش أنت جاي على يعني من مكان لمكان عشان نسجل. النقطة الثانية إنه في شكل من التفاصيل إحنا ما بنعرفه بقضية النجاة الجماعية. يعني خلص هذه كل هيك النجاة ومش نجاة وهذا يعني ما فيش انه يعني صمد فلان وصمد علان وهيك. بس هاي الرابطة اللي موجود اللي في واحد موجود او مجموعة من الناس اللي بتاخذ قرارات بدنا نتحرك من هون لهون وبدنا نعمل هون وبدنا نوفر هون. هذا في اشي يا رجل يعني هذا هو تعريف الصمود يعني. بس المهم قبل ما نعمق انا وياك هلا ونبلش نتفلسف على بعض. اعطيني تعريفك يعني كما تحب عن حالك. عرفنا عن حالك كما تحب. تمام وبالله هيك قل لي اذا في اشي غيرته بالتعريف لانه انت قاعد بتعرف حالك بعد الاباده. آآ أضيف بس شغلة على تعريفي إنه أنا إنسان، يعني هذا الوحيد اللي أنا باقدر أحكيه. باحب أذكّر حالي بهذا الموضوع. أنا اسمي أحمد مرتجى، وأول مرّة أحكي إنه أنا عمري 30 سنة. آآ من سكان الشجاعية، غزة. آآ درست وخلّصت علم نفس الجامعة الإسلامية، وباشتغل في مجال مؤسسات العمل الإنساني بشكل أكبر، وباكتب يعني في لي محاولات كتابية بسيطة بس باكتب وبس باذكّر مرّة تانية إنه أنا إنسان يعني هذا باحاول أتذكّر دايمًا. شو يعني انا انسان؟ آآ هو شوف في لحظات معيّنة بتنسى بعد كل هاي الإبادة اللي بتصير إنه أنت زيك زي الناس، يعني زيك زي أي كائن عايش على هذا الكوكب. فدايمًا باحب أذكّر حالي إنه أنا إنسان لأنه يعني طبيعي مشاعري تكون مثلًا أحيانًا سلبية وطبيعي تكون أحيانًا إيجابية. آآ أنا مش حدا خارق، زيي زي كل حدا. هذه التفاصيل الصغيرة المرتبطة في كونك إنسان، يعني في رابطة إنسانية بتجمعك مع الآخرين، خلينا نحكي موجودين على هذا الكوكب. باحاول أوسّع دايمًا الكوكب لأنه في شيء يعني بضل باحاول أكتشفه عن ذاتي. زائد أنا يعني كمان ولا مرّة سافرت، فبالنسبة لي كمان العالم برّا هو عبارة عن فوتوشوب أو عبارة عن AI. يعني أحيانًا باصدقه، أحيانًا باكذبه، أحيانًا باحكي مع هو في شلالات زي هيك وأماكن خضرا بهذا الوسع والطبيعة والضباب اللي تكون زي كده.
ولا هي خلفيه ويندوز مش حقيقيه، ولا هي حقيقيه اصلا. اليوم كريستيانو رونالدو بيحكي نصيحه بالعربي، بقول لك للشباب تزوجوا وعفوا وكذا، بركبوا له صوت اي اي، عارف كيف؟ تضحك انت على هذا الموضوع. طب ما يمكن هيك اصلا باقي الاشياء في العالم في ضغط. فيعني انت فاهم علي؟ فعشان هيك برضه خلينا اضلني طول ما انا عايش لحد اللحظه هاي اتذكر ان انا انسان، والى حين انه اكتشف لا يعني اذا بصير فرصه وبصير نصيب يعني وكذا، اطلع اسافر، اشوف هاي الرابطه الانسانيه اللي بتجمعني مع الاخرين، واشوف كمان كيف الناس بتفكر تجاه القضايا وتجاه الاشياء. يعني حاسس في خلل في التراكيب والمفاهيم وكذا يعني. انت كنت حابب بس تسافر قبل الإبادة؟ والله انا طول عمري حابب اسافر، بس اليوم هاي اللحظه بالتحديد لا أفضل. اقول لك اه ليش. اه، احكي لي آه بالاول ليش كنت بدك تسافر قبل كل اليوم، ليش بطلت؟ شكلك انتم مقداد انا حكيين كتير مع بعض. آه وهو مقدار سفر 20 يوم او شهر تقريبا على تركيا. رجع صار بيحكي لي عندنا في تركيا واحنا في تركيا كذا فبتعرف هدول الناس. وبصير يقول لك يعني مثلا نصائح، اسمع اذا بدك تطلع كذا روح على المعديه وكذا، ويحكي لك اسماء انا بالعاده يعني في هذه السياقات من الحكي والنقاش انا بكونش يعني بس بسمع زي هيك، وبكون في شيء في الخلفيه قاعد بغني يعني او شيء، يعني انا مش مهتم بصراحه، انا ولا مره جربت. ولكن انا قبل الحرب حاب اسافر جدا، كنت حاب اسافر، كنت دائما بحاول ابحث عن هاي الفرص. مره جتني فرصه ولكن الظروف لها علاقه في البيت وكذا، ما كانش بينفع اسيب البيت واهلي وكذا، ففضلت انه انا اضل موجود. ولكن دائما كان عندي يعني انا بحب اسال كثير، بحب ابحث عن الاجابات أكثر. يعني بالنسبه لي السؤال هو بوابه لاجابه جديده، لكتاب جديد، لقراءه جديده، لملاحظه جديده او تامل جديد. شفت او كنت بشوف انه العالم برا راح يكون مساحه كويسه، لانه ختمت غزه هيك بعتبر حالي يعني 28 سنه. هلا انا بسنتين بعدها سنتين حرب، فصفيت 30 اليوم، ولكن 28 وما قبله كنت دائما بتطلع انه بدي اكتشف العالم، اشوف ايش في العالم. دائما بحكي مع اصحابي المغتربين واصحابي الموجودين برا وقرايبي كمان، دائما بيحكوا لي احمد في عالم في كذا، وشفنا صاحبنا الفلاني، واتعرف على فلان وعلان وكذا. وحتى في شغلي في غزه، وحتى كمان في تطوعاتي الاخرى، يعني يربطني ما بين آه، ناس موجودين برا في اماكن مختلفه من العالم، نحكي علاقه مهنيه معينه. فبتلاقيني بحاول دائما اسال، اعرف اللغه كمان، اعرف شو اهم الطبخات، الاكلات الكذا، بحب اكل، بحب اكل كثير يعني، فهذه واحده من الاهتمامات. فعشان هيك انا كنت دائما بحاول أفهم هذا المعنى. هلا ليش تغير احمد؟ ما عارف تسالني هذا السؤال، لانه في إشي لاحظته في اهل غزه، اذا بتيجي تحكي له اعمل كذا بعند، بقول لك لا ما بديش اعمل. فاهم علي كيف؟ يعني في لحظه معينه لما كانت تنسيق مفتوح في الحرب والناس تطلع وكذا، كانت الناس تطلع باريحيه وكذا. بس لما صار مفهوم الهجره الطوعيه وكمان طلعنا من غزه وكذا، لا يا سيدي مش طالعين من غزه. وهذا اللي صار عندي، وهذا اللي يمكن في لحظه معينه يعني وقت ما قالوا الشمالي روح على الجنوب، انا ليش اروح على الجنوب؟ مش رايح على الجنوب، انا قاعد. في شغله لها علاقه كمان تكوين فسيولوجي يعني، فاهم؟ اللي هو والسيكولوجي كمان، انه احنا ضد الاشياء، لانه هيك تعودنا من زمان يعني، فيش شيء بيجي بالساهل. فاذا انت في لحظه معينه بدك تقول لي هاي تعال سافر بهاي الطريقه السهله، لا بديش اياها هاي الطريقه السهله. بدي اتصعب شوي، بدي اطلع على مزاجي، وبدي ارجع كمان على مزاجي. الموضوع مش كيف انت بتقرر عني او كيف انت بتحب تشوفني في مكان معين غير المكان اللي انا حابب اشوف حالي. هي هاي اللي تصير المعادلات، هاي بتصير اللي هي
خلينا نحكي أفكارك كيف هيك بتصطدم في بعض البعض، صرت تتحدى كمان المفهوم نفسه والمكان والزمان وإلى آخره من هاي الأشياء. طب أحمد، إذا بلشنا نحكي على التكوين بنفع نرجع لتكوين فكرة فلسطين براسك بالأساس أصلا؟ كيف أو شو أول حادثة صارت معك أو شهدتها أو اللي غيرت مفهوم تعريف فلسطين من مجرد إشي رمزي موجود ممكن تكون AI كيف أنت حكيت، أو مجرد مفتاح عودي ولا حنظلة، إلى قضية يعني دخلت حياتك، اقتحمت حياتك وصارت بيومياتك؟ شوف أنا باحس إنه يعني هذا الإشي مش كمان بس مرتبط في أحمد، كنا يعني نشأنا في عائلات غزية، دايمًا بنحكي عن سياسة ووطن، حكي شو يعني حرية أو شو يعني فلسطين. في المدرسة يعني باتذكر في هتاف لازم دايمًا تكون قدس لنا، قدس لنا، وبعديها لنا، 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 يعني نكرر كلمة لنا. كل هاي الأشياء المرتبطة بقضيتنا، لأن أنا يعني مش كتير ولا كتير صغير يعني، ب30 سنة، بس عِشت انتفاضة، كنت مش واعي كتير، ولكن كنت باشوف، دايمًا سرحان، دايمًا باتأمل. بعديها عِشت انقسام، حروب متتالية بسنوات مختلفة، فيعني معجونين بالقضية ومعجونين في فلسطين. ودايمًا كمان يعني قراءة بتديك هيك نوافذ أنت مش قادر تشوفها بطريقةٍ ما، بس القراءة بتخلّيك تفهم. قرأنا غسان كنفاني، قرأنا مريد البرغوثي، وقرأنا فضل القُطّاوي، كتير من الشعراء الكتّاب، ومحمود درويش طبعًا يعني. فقدرنا نفهم ونكوّن ونشكِّل هذا المفهوم عن الوطن. كمان في شغلة تانية، إحنا ما فيش قدّامنا خيارات كتيرة يعني، يعني ما فيش خيار آخر غير هيك. بمعنى لو ما بدك تقرأ وتفهم وتحتاج وتكون جوّا هاي القضية، فشو خيارك التاني؟ نعم، علامة استفهام كبيرة. عشان هيك مش بس مرتبط الموضوع في أحمد، أعتقد مرتبط في كل حدا فلسطيني موجود برّا، موجود جوّا، عاش شو ما عاش. بس أبو حميد، هذا فيعني بالإشي العام تمام، هذا عند الكل الفلسطينيين. إمم، بس أنت على مستوى شخصي في حادثة مرقت بكل حياة شخص، معه مباشرة أو مع حدا غيره، اللي من وقتها هسه وأنت قاعد بتستحضر غيّرت مفهوم فلسطين من الشكل اللي أنت بتقوله لطوشي، اللي عملت هذا التكوين اللي أنت قاعد بتقول إنه بتهجير طوعي وهيك مش طالع. أوكي. لإنه إذا ما عندك إياها هذه يعني عادي بتطلع كتير بسيط يعني. وبعتقد حتى الحديث الكثير طوال الوقت عن تهجير الناس أو صمود الناس أو معاندة الناس أو كذا أحيانا بتحول لماكينات يعني. بس بالأساس إمم. في سردية وفي رواية أنت مركت فيها وعشتها وشهدت عليها اللي خلتك بهذا الشخص. فشو بتستحضر أول قصة هيك طوشة مع إسرائيل ببداية حياتك؟ والله شوف، مش مستحضر طاشة ولا قصة ولا، يعني طول عمري هيك حدا مسالم زي ولكن آآ قرأت مرّة، خليني أحكي لك إياها، كيف كيف اتشكلت الدولة الصهيونية. في 1895 تقريبًا، إذا ذاكر التاريخ صح، في حدا قال لهم تعالوا بدنا نعمل دولة كمان 50 سنة. قالوا أنت مجنون يعني شو اللي بتحكي فيه؟ وفعلًا بعد 50 سنة ب48 بلشت نكبة، ودولة يعني تبعتهم صار، إذا بنقدر هيك نقول. أنا باتطلّع باقول يا عمي إيش في؟ ما إحنا أذكيا يعني، يعني إحنا عندنا القدرات، بنمتلك الأدوات بسيطة ولكن بنقدر نوظّفها. بنفهم، عندنا احتكاك منيح مع العالم، مش بس على صعيد كتير أشياء. عندي هذا دايمًا الغيرة تجاه ليه ما نعمل، ليه ما نفكّر بشي زي هيك؟ هنا بلّشت فكرة عن جد ارتباطي في هذا المكان.
إنه أنت إذا بدك تطلعني من هذا المكان بطريقة أو بأخرى، يعني مش موضوع سهل إنه أنت تطلعني، لأنه هذا الشيء يمكن تم تجربته 48، وفي قصص من سيدي وسيدك وأسيادنا وشو صار معاهم كمان. يعني صرنا واعيين أكثر لشو ممكن يصير. في شغلة تانية، أنا خالي استشهد في صبرا وشتين، كان هو موجود في يوغوسلافيا. كنت برضه صغير بس سمعت قصص. أنا خالي هذا التقيت فيه يمكن عمري 4 5 سنوات، لما إذا بتذكر منيح يعني. بعديها استشهد. كيف استشهد بأنه انتقل له مرض من الدم، انه كان رايح كدكتور يعالج الناس في صبرا وشتين، وقت ما كانش في حدا بيعالج وكذا، وكان هو موجود في يوغوسلافيا. فكنت بتطلع شو الدافع اللي يخلي حدا زي هيك موجود اوريدي دكتور، كان ممكن يضله عايش فترة منيحة، يروح يطلع يسافر ويروح على صبرا وشتيل عشان في ناس هناك يتعالجوا أو يحاول يعالجهم. وحسب وصف كيف إمي بتحدثني هاي الأخبار وهاي القصص، إنه الدم كان فعلا للركب، مش بمعنى مجازي، كان فعلا للركب، ومن هنا انتقل له مرض الدم. فشو الدافع؟ دائما بدور على الدافع، وهذا واحدة من الأشياء. ورجوعا للقصة تبعت الدولة وما الدولة، شو الدافع؟ إيه؟ وشو المانع كمان إنه إحنا كمان نتحرك؟ هذا دائما بخليني أفكر وأحلل. ويمكن هذا اللي خلاني كمان مرتبط أكثر في هذا المكان، كمان مش بس بهذا المكان كفلسطين كمان يعني. حتى مرتبط كثير في الشجاعية، مكان ولادتي يعني تحديدا يعني، والحارة، الجيران. من هنا يعني دائما كمان في تدريبات بحكي عن الهوية الفردية والهوية الجماعية. والهوية الفردية تحمل شقين، يعني ممكن أنا أحكي لك اسمي وعمري، تاريخ ميلادي ووين ساكن وكذا، وانتهى الموضوع. بس مش هذا بالضبط اللي احنا بندور عليه، او انا اللي بدور عنه. بدور على الهويه الفرديه اللي من خلالها ممكن انطلق للهويه الجمعيه، اللي تجمع احمد مرتجى مع احمد دقاون مع رجاء جاهد مع كل الناس اللي موجودين حواليا اكثر من مكان في العالم، و- ونشوف شو هي الاشياء المشتركه ما بين. فبنكتشف انه اوكي، مش اهتماماتنا نفس الاهتمامات. يمكن هو بحبش يلعب بلاي ستيشن، انا بحب العب بلاي ستيشن. هو بيحبش الاكل، انا بحب الاكل، وكذا هو كذا. تبدا تقارن، ولكن في شيء مختلف او في شيء جوهري بيجمع احمد واحمد وفلان وعلان وكذا، قضيه واحده. وهاي القضيه هي اللي بتخليك انت تنطلق من خلالها، تفكر، تحلل وتحسن، تعمل، تطلع. وهذا كان واحده من الدوافع يعني. ما انا كان ممكن احكي للبقاوي انا ما بديش اطلع معك اللقاء، او صار معي ضعف، او انا نازح ومش كذا. بس بعدين فكرت اذا في هذا النوع من المساحه اللي اقدر انا احكي الافكار، الاشياء اللي اعيشها او تخطر في بالي، يا سيدي هو اللي بدي ياخذ مش خلص يعني كمل ايديت المونتاج وخلصنا يعني. بس هو هذا الاشي وشو عن السؤال، هذا الشيء مشترك، وهذا اللي كان حقي. ما أنا بس بحب أقول لك فيش مونتاج يا غالي، زي ما أنت ايش من ساعة مقداد فتح الباب سكر الباب عليك لحد ما ترجع تفتح الباب يعني. يعني يعني اف فيش واي حد. اي عقولة البرايفسي. طب ابو حميد بدي اسالك ماشي. ليش اللجوء للسخريه بالنسبه لك؟ هذا إشي دائما كان موجود في حياتك؟ والله بحب انكت يعني، طب فنكت وفي تجيب الإبادة الدم. استمر؟ بس بصفي يعني كيف، السياق شوي بصير مختلف يعني. بس انا مش حدا يعني ساخر، يعني مش حدا يعني وظيفتي او مهنتي انه انا اكون ساخر وكذا. بس خلص بحب انكش راسه وزي ما بيحكوا اتنمر بال- بمعنى او باخر، بس عشان لا تعون حقوق الانسان وانا بشتغل في مؤسسات كذا. عارفين بره يحكوا لي، مش اتنمر بمعنى اللي هو فهمت بولينج فهمت. واعمل واسوي. مش ما في بالإنجليزي، اهانه في بالعربي. الموضوع، اه. بس بس يعني حلو يكون في واحد بيطلع على اللوش
مع الشباب أصحابك هيك تطلع على اللوج تبدأ تحكي عليه أشياء. لأنه شوف باحس إنه السخرية هي عين ناقدة. يعني أنت عشان تقدر تصل لمرحلة إنه أنت كمان تعمل نكت على حالك، تمام؟ أنت معنات الكلام أنت قدرت تحلل حياتك، تحلل المكان اللي أنت موجود فيه والسياق اللي أنت موجود فيه، لدرجة إنه مش قادر تحكي عنه غير في نكت هيك ساخرة، أو يعني هيك اللي هي الdark jokes وهيك، فاهم كيف؟ آآ فهي هاي باحس إنه يكون أنت عندك عين ناقدة في الأشياء، فبتقدر تحكي عن نكت عن حالك. في الحرب كنت باشوف دايمًا إنه شو المسخرة اللي عمّال بتصير هذه يعني، شو في؟ دون تقليل طبعًا للدم، لأ، بس أنا باحكي إنه يعني عن جد في حاجة مش منطقية عمّال بتصير. كنت موجود مثلًا في أكبر مكان للإيواء، تمام، في الheadquarter للأونروا، تخيّل! يعني شو بدك، مش مدرسة وكالة ولا لأ، كنت في الHQ عشان مدرسة المصطلحات هيك. المدارس يعني الجامعة يعني فيها كلية وفيها، وبنفس الوقت فيش حد سأل عنّا يعني. شايف السخرية لوين؟ فيش حد مدوّر عليك، فيش حد إجا حكى لك إنه حتسجل أسماءكم عشان أنتم مثلًا مرشحين ضمن الإيواء أو كذا، أو بدهم مَيّة هذول الجماعة يمكن، أو بدهم مش عارف شو ممكن يكون بدهم، ولكن فعلًا. فعشان هيك مرّة كتبت إنه شو هي الأخبار اللي هنا، أنت اسمع نجحنا في إنه إحنا جمّعنا حطب، جبنا مَيّة، وأقول لك في فلان أبصر إيش طبخ، هذا خبز. افهم إنه في جانب تاني يعني عمّال بنعيشه يعني. لأنه إذا بدك تكتب أو بدك تحكي عن الأشياء بحتتها يعني، وتحكي كلام منمّق وفُصحى وعربي وكذا، أعتقد الناس حتزهق تسمعك يمكن. فهي جات هيك الموضوع عرفة، بس أنا مش ساخر ولا، بس أنا ما باحبش بصراحة أعدّي على إشي من دون ما أطلّع هيك عليه وأرمي عليه نكتة يعني، حتى وإن كانت كتير يعني. بالمناسبة مش دمي مش خفيف بالمرّة، كتير دم وهيك، بس هم حرّين يعني، اللي بده ياخُد خفة الدم ياخدها، وبده يكتب اللي بده إياه. طب غالي بالأكثر أنت لمّا كنت بتكتب، كنت بتكتب لجمهور محدد أو لناس محددة مثلًا جوا غزة أو برّا، أو بتكتب لإلك قاعد أكتر بتوثّق بيوميات؟ والله يترنح الموضوع، كيف كلمة يترنح؟ يعني كيف يترنح. يترنح، تمرجح. في الأول كنت باكتب، يعني كنت باحس إنه ممكن في حد يسمع، في حد يشوف، واسمع الناس تفاعلت في أول نصوص كتبتها وهيك. بعديها فتت في دوّامة أنا ليش باكتب، وهل مهم باكتب والّا مش مهم؟ وهل أنا أصلًا كاتب؟ يعني هل أنا يعني صاروا الناس تتواصل معايا وهذا إنه بدنا نحكي مع أحمد الكاتب وهيك. مين هو أحمد الكاتب أصلًا؟ أنا مش كاتب يا جماعة استنى. فوقّفت لأنه الناس يعني فيش أي action بيتم أخذه، فما كنتش باتوقع أصلًا يصير في أي action، ولكن على الأقل بديش اللي هو story 24 ساعة وانتهى. خطفتني الإنستجرام أصلًا، يعني السوشيال ميديا. بعديها رجعت، بعديها رجعت أكتب، بعديها كتبت أشياء لإلي ما نشرتهاش، لأن كنت باحس إنه يمكن ييجي وقت يصير في عن جد نشر أو كذا. بعديها برضه بطّلت أكتب. أنا بتحكي عن سنة و18 شهر، يعني مش مدة بسيطة، فكانت هذه الترنحات يعني بين طلعة ونزلة وكذا. بعديها رجعت، ولمّا رجعت كانت في بالي فكرة أحمد، إنه المختلف عن اللي بيصير اليوم عن ال48، إنه إحنا اليوم بنمتلك أدوات. لو سيدي وسيدك كانوا بيمتلكوا أدوات زي اللي إحنا اليوم نمتلكها، كان يمكن صار شوية تغيير على مش عارف على أي صعيد، ولكن كان ممكن يصير أي تغيير. يعني لو سيدي طالع بودكاست 48
كان ممكن عن جد هذا البودكاست يسجل التاريخ الشفوي لشو صار معاه وشو مر وشو عمل وشو سوى كيف كانوا عايشين وكذا. ولكن ما كانوا بيمتلكوا الادوات، كانوا ناس بسيطه دوب الفلاحه وكذا والزراعه. طلعوا قالوا لهم يطلعوا خذوا بس شنطه صغيره عشان حترجعوا، فاخذ الشنطه وما رجعش. وهكذا يعني. فهذا اللي اليوم مختلف، وهذه كانت الفكره اللي في راسي اللي رجعتني اكتب. وإنه إذا أنا بامتلك هاي الأداة حتى لو أنا مش مقتنع فيها شوي، بس في ناس بتشوف، في ناس بتقرأ، في ناس بتترجمها للغات مختلفة، وفي ناس بتروح تحكيها في مؤتمرات برا، وفي ناس بتنشرها في كتب. حلو جميل. إذا أنا أكمل أستمر، بس أستمر بدي أكون كمان انتقائي شوي في شو بدي أعمل أو شو بدي أنشر وشو بدي أخلي لإلي. هلا اللي بدي بخليه لإلي مش بخليه لأحمد يعني لأنه، ولكن لربما ما بعرف يكون في مكان مناسب أنشر عليه هاي الأشياء اللي خلينا نحكي تقرأ، لأنه هي بتحكيش عن مثلا شو شعور أحمد وأهله وكذا، لا هي بتحكي عن تاريخ لفترة معينة يعني. بس شو بمعنى الافكار، بتاخذ شو هذا شو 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 نوعيه الافكار احمد اللي ما نشرتها؟ يعني اعطيني فكره ما يعني نشرتها. مثلا واحدة من الأفكار كنت بحكي عن الخوف كشعور، كيف هو هذا الخوف، كيف له مستويات الخوف وأشكال ومعاني ومفاهيم مختلفة غير عن اللي هو بس شعور الخوف نفسه. وإذا كمان يعني علميا بدهم يعني يعرفوا الخوف الشديد بيحكوا عنه فوبيا فقط، هذا هم التعريفين العلميين له. لكن لا، في أشكال مختلفة. يعني في خوف إنه أنت مثلا تطلق على ضحك الركام، وهذه فكرة كانت حصرني كثير، يعني شفتها وعشت في لحظة معينة. في فكرة إنه خايف على أهلك، هذا الخوف اللي أنت مش مرتبط فيك كشخص، يعني مش مرتبط في أحمد ولكن مرتبط في الآخرين. هذا مثلا فكرة نبيلة يمكن من الخوف. وفي الخوف المرتبط في وقت المجاعة، مرتبط بالآخرين، إنه أنت خايف تبعت أهلك أو إخوتك أو أنت كمان تروح عشان تروح تاخذ طحين بطريقة صعبة جدا، وأنت عارف في احتمالين لهذا الموضوع أو ثلاث احتمالات: يا إما حتموت، يا إما حتنصاب، يا إما حترجع بخير. وفقدت أصدقاء، فقدت قريب في هذا الموضوع، في هذا في مجزرة. فهذا دائما الخوف، هذا المعنى واحدة تانية من الأفكار يعني كتبت عنها منيح. كانت قصة اللي حكيتها في بداية الحلقة عن ال 64 شخص الموجودين. هو 64 شخص، 3 منهم طلعوا عايشين، ولكن مين هم ال3 اللي طلعوا عايشين؟ ومين ال64 شخص أصلًا؟ يعني هم مش رقم وعادي وخلاص. هم كل حدا فيهم كان عنده حلم، كان عنده، خلينا نحكي حياة عايشها، مشاعر، كان عنده طريق يمشي فيه كذا. هذه هي الأشياء اللي باحاول أنا أكتب عنها، ولكن باحس في لحظة معينة يعني يمكن مش هالوقت أنشر أو يمكن أنشر، ما باعرف شو الصح وما باعرف شو الغلط، ولكن باكتب، باضلني أكتب، باضلني أحاول أكتب. ولكن أنا يعني برضه بارجع تاني لنفس التعريف، أنا برضه مش كاتب، عشان دايمًا منطق إنه أنت كاتب بتحطك في زاوية معينة وهيك. ففي شغلة تالتة إنه أنا باكتب عشان في لحظة معينة أنا باحس إنه هذا هي الطريقة اللي بتريحني. أحيانًا بتكون أنت بدك تنفجر يعني، آآ بتمُر هيك بيوم صعب، نجوت من الموت، كان في طيران فوق، كانت كذا، كيف دبّرت لقمة عيشك، كيف كذا، كيف كذا، كيف كل هاي الأشياء، تحس إنه بدك تنفجر. وإذا بدك تيجي تحكي لصاحبك اللي هو أصلًا عاش نفس تفاصيل يومه، بس يومك بس بطريقة مختلفة،
فكمان هو يعني مش راح يكون قادر يسمعك 100%، وإذا بدي أرجع أحكي مع إكس موجود برا مش حيفهم مشاعري 100%. صرت في لحظة معينة يمكن لما بكتب آه، أقدر يعني أقدر أكون مرتاح، أقدر أنام، أقدر أرجع تاني يوم أصحى وأنا قادر أعطي الناس، أعطي حالي، أعطي أهلي بأي شكل من الأشكال. والله غالي، يعني مجبور أسألك، في مركت بلحظات ما كنتش قادر تكتب فيها؟ مرقت في لحظات كثير ما كنتش قادر، كنت بحس إنه ليش أكتب أو شو أكتب، شو بالضبط، يعني هي هذا السؤال. أنا شو أكتب؟ كتبت نص صغير بس، يعني معظم النصوص بقت هيك في لحظة ما بتكملش، يعني حتى ممكن اللي بيقرأ بيقول لك إنه بيكمل ولا بدوش يكمل. وهذا بالضبط اللي دايما بحس شعوري تجاه النصوص. بس شو في مواقف، في مرة قصف البيت اللي جنبينا، تمام؟ أوكي، مش البيت اللي جنبينا، البيت اللي جنبينا في الحارة الثانية، هي شبكة نزوحات بيننا بيتين إحنا. البيت الموجود في حارة الطوابين، وفي بيت موجود في الشجاعية قريب السكة. ففي بداية الحرب ما صارت اللي هي يطلعوا أهل الشمال على الجنوب وينزحوا، وهذا عمليات عسكرية هاي بصحيح 8 وكذا. أكتوبر. 8 أكتوبر. أوكي. أنا يعني عم بحكي لك القصة من الأول عشان أصل لك للبيت يعني. فأنا بحكم يعني موجود كحدا مسؤولية البيت، والدي مريض، والدتي مريضة، أختي حامل وطفحة، آه، أنا أكبر إخوتي الموجودين. أحمد إيش أنت بتشوف؟ هيك السؤال. أنا إيش بشوف؟ والله ما أنا عارف، أول مرة يعني ما عنديش تجربة. طب إيش نطلع ما نطلعش، نروح ما نروحش. بلشنا نفكفك هاي الفكرة، فكرة نطلع ولا ما نطلع، وإذا ما بدنا نطلع شو بدنا نعمل، وإذا بدنا نطلع وين بدنا نروح، وهل فعلا أسبوع رح نرجع ولا مش أسبوع رح نرجع. عيلة مفلسفة شوي بس بتسأل أسئلة كتير، وهي الأسئلة اللي بلشت تخلينا نحلل شو ممكن يصير، شو راح يصير. ف فعشان كمان ما تكونش أنت أناني في اتخاذ القرار بحكم يعني سلطتك كأخ كبير وكذا. آمم، عملية ديمقراطية سريعة، مين بده يطلع مين بدوش يطلع، بده يطلع رفع إيده بدوش يطلع ما رفعش إيده. طب إحنا بدنا نكون مع بعض كعيلة، طب هات نتفق اتفاق. شو اتفقنا؟ إنه إحنا بدناش نطلع لأسباب مختلفة حنحكي فيها، ولكن إذا بدنا نطلع يعني لازم نكون كلنا مع بعض. بمعنى بينفعش حدا يتخلف عن أي شيء يعني مرتبط فينا إحنا كأسرة. في هاي القاعدة كم واحد قاعد في هذا النقاش اللي أنا بتحكي عنه؟ أسرتي الصغيرة يعني أوكي. بنحكي عن آه 4 إخوة وبنتين وأمي وأبويا، وولاد أختي 2، ولسه كان في حدا جنين يعني في الفصل. فبس، فهذا كان هيك الحوار يعني بهذه السرعة وهذه التلقائية خلينا نحكي. حاجة قامت صار لها استخارة يعني بتعرف. فخلص ابتدينا إنه إحنا نضل بس وين ما نروح على البيت التاني. ليش؟ لأنه معظم الجيران الموجودين في البيت اللي إحنا موجودين فيه راحوا، يعني غادروا، وإحنا بغزة بندور على الونس. يعني يمكن ممكن تكون في أخطر مكان في العالم، في أخطر مكان في غزة، بس بتطمن إنه والله جيرانك هين موجودين حواليك وإحنا هينا موجودين حوالين بعض. لما تطلع هيك في عينين بعض خلص تاخذ هذا القوة والأمل. فإحنا بندور على الونس، قلنا أونس نروح على البيت الثاني. رحنا على البيت الثاني، فيش يوم الثاني الثالث الرابع. طبعا كنت بكتب في وقت، بوثق يومياتي.
صارت ضربة بجانب البيت. هلا في هيك يا أحمد، يعني ما كنتش قبل هيك يعني ميت عشان أشوف كيف هي فكرة الموت أصلا، بس صرت أشكلها، يعني صرت أفهم إنه الموضوع كتير بسيط. فجأة هوب شت داون، فاهم كيف؟ 30 ثانية بعديها ما كنتش محظوظ ففتحت عيني، فاهم كيف؟ فتحت عيني على صراخ، وهذا بدك تكتك عنه الراديو، هذا بتطلع زي هيك مفهوش، الشباك طايف في وجهه وكذا. طلع هيك في بعض، شو عمال بصير؟ انت وين اصلا؟ فاهم كيف؟ كيف لعبة كول اوف ديوتي لما تيجي حدا يدمجك فانت يعني تصفي كل الاشياء هيك بطيئة سلو موشن، وصوت نفسك بتاخده يمين شمال وكذا. هذا بالضبط المشهد اللي صار معايا. طب هذا كيف بدي اكتبه اصلا؟ يعني انت فاهم؟ عاجز انه انا اكتبه فيش مشاعر اصلا، يعني فيش لغه، فيش حروف معينه ممكن تحكي عن هذا الاشي اللي انت مريت فيه. طلعنا بأعجوبة، اطلع وكذا، وجمع الأولاد الصغار هان كذا، لأنه إحنا رحنا على البيت هناك كان موجودين برضه ناس موجودين هناك، زي ما حكيت لك بندور على الونس. وين البيت فصفينا الأول إحنا ووين مش البيت لحالنا، الثاني؟ اثنين في منطقة الشجاعية، ولكن واحد منهم موجود في حارة، هي حارة الطوابين، وفي كثير بيوت وكذا. والبيت الثاني موجود في منطقة السكة، تمام؟ منطقة جغرافية مش كثير بعاد عن بعض، ولكن هذه فيها حارة كثير ناس، هذيك الحارة اللي فيها ناس طلعوا طب على الجنوب. لساتنا احنا انت لساتك بتحكي بالوقت اللي الناس فيه قاعدة بتنزح للجنوب صح؟ لسه الناس بتنزح على الجنوب فعليا. بس ما وصلنا لسه لحظة النزوح الكبيرة. انا بحكي لك هذا الكلام والناس نزحت اوريدي، تمام، ولسه في فرصة ان انت تنزح اوكي. بالمناسبة، يعني م- الناس بتنزح، واحنا اوريدي نزحنا بس نزوح داخلي من الشجاعية الى الشجاعية. انا عشان اه اكون انا وياك على نفس الخط، لحظة النزوح الكبيرة اللي بطل فعليا بنفع تنزح بعدها، اللي هي لما الاعلام والصحافة كلها طلعت كمان صح؟ اه هذه هذه لحظة هلا النزوح ما هي الكبير، هاي اخر لحظة. هي هاي يعني مسمى، يعني ما مرش علي انه هيك، بس انه ممكن نحكي عنه، لانه اوكي، في فبس لحظة. عشان امسك معاك اه انه انت 100%. انتوا لساتكم قاعدين تتنقلوا بالبيوت، بس لسه في خيار بنتنقل، النزوح. ولسه في خيار النزوح، وكمان فهمت عليك، لسه المستشفيات فيها دكاترة، لسه خلينا نحكي في ناس في غزة يعني يقدر بأكثر من 500 600 700 ألف، يعني في عدد لا بأس به. ما كناش لحالنا لسه، ما كانت لسه بتنقطع الاتصالات زي ما كيف كانت وهيك. فمن هنا بلشت برضه طلعنا من البيت، نرجع للهب، طلعنا من البيت رحنا على البيت التالي لأنه ما في خيارات قدامنا. من هنا بلشت كرة الثلج اللي بحكي لك عنها. صرنا مش بس لحالنا، صار معنا كمان أقربائنا، طلعنا على البيت الثاني. وأنا هناك يعني في هذا الموقف، واحدة من المواقف اللي أنا حسيت ساعتها إنه أنا عاجز إن أنا أكتب فيها. ومن ثم توالت يعني الأشياء. هلا النزوح الكبير بصراحة، إذا بدنا نرجع أو نفوت هيك تشابتر عشان نوصل لهذه المنطقة. آه أذكر وقتها إنه يعني كيف لما تحس حالك لحالك، أنت مش متأكد مين موجود حواليك، ولأنه ما في اتصالات، ما في إنترنت، فيش صفى الجوال اللي أنت تمتلكه، هذا هو عبارة عن تشحنه عشان تلعب كاندي كراش في الليل، مش أكتر، عشان تمضي وقت الحر، لأنه لا في اتصالات، لا في إنترنت، ولا في أي عملية تواصل. تسمع أصوات قصف، تسمع أصوات صراخ أحيانًا ما بتيجي من حواليك وكذا، ولكن أنت ما بتعرف أي شيء. الخبر بتعرفه وبتشكله كيف أنت بتشوف، يعني شو أنت بتشوف، شو أنت بتشكل خبر، أو بتقدر تعرف خبر. يعني إذا بدي أعرف إذا أحمد عايش والّا مش عايش، إذا أنا شُفته تاني يوم فهو عايش، إذا ما شُفته بضل علامة استفهام، عايش أو لأ.
وهكذا باقي الأشياء. فهذه كان يعني بعرفش شو ودانا لهي المنطقة، ولكن هي برضه مرتبطة في إنه آه الفترة الصعبة هاي اللي إحنا عشناها وتسكرت. هنا تسكر سفر الشمال والجنوب، تسكر تماما، صار في حاجز وفصل تماما، شمال صار شمال والجنوب صار جنوب. وهان جنوب تسمع أخبار إنه بفوتهم مساعدات، بفوت لهم أكل وشرب وتجار وإلى آخره، ومناطق آمنة وتصنيفات وكذا. وإحنا موجودين في منطقة ثانية، منطقة أحزمة نارية، موت، قتل، مجاعة، جوع، ما فيش خيارات غير إنه أنت تضلك survive. ودايمًا أحمد باسأل حالي طب ما أطلع وأروح، بارجع لنفس القعدة اللي إحنا قعدناها في بداية الحرب وبداية ما قالوا اطلعوا شمال وجنوب. في قرار إحنا أخذناه، القرار هذا جماعي. إذا أحمد في لحظة معينة حكى بده يطلع تمام، بس هي بييجي له محمد بيحكي له لأ، بس قرار جماعي هذا، بنكون مع بعض، بنقوي بعض، بندور على الونس، تعال نشوف وين في ونس في غزة نقعد فيه حواليه كذا. فهي هاي طيب، الفارق الصغيرة في الشيء. إذا بدي أجرب أفكر أنا وياك بصوت عالي ب ب أسباب رفض النزوح أو أسباب البقاء، جرب شو يعني كيف بدك إياها. يعني ليش بدكش تروح على الجنوب؟ يعني هاد سؤال لحاله، أو ليش بدك تضل في الشمال؟ كمان هاد ما آه، صار. شو مش بيقولوا مثل اللي بيطلع من داره بقل مقداره، بس هذا لا ينطبق سوري على الجماعة اللي طلعوا في غزة وكذا. ولكن يعني حتى عمال بشوف فهيك بتذكر لما عم نعمل لقاء أنا وياك، بقول لك لو أنا موجود في غرفتي كان الأمور أسهل، فاهم كيف؟ وهذا مم. بس على حتة لقاء صغير بدنا نعمله بودكاست، لازم الحلقة تكون مسجلة وكذا. ورحت على المكان وما كانش فيه برايفسي، وحدا جنبي بتطلع فيها بطريقة معينة، والإنترنت مش ضابط، كهرباء مش كهرباء كذا. بعدها جينا مشكورين، يعني مشكور نتاك واستضافنا في المكان وهيك. فهذه هيك بس ملاحظة صغيرة جوا قصة كبيرة. تخيل أنت حتروح على مكان في الجنوب، أنت ما بتعرف مين هناك، ما بتعرفش كمان شو موجود هناك. وإذا بدنا نحكي على ادعاء الأمان وما الأمان، يعني بصراحة ما كنا بنسمع أخبار إنه قصف في البريش، قصف في دير البلح، قصف في كذا. وهو نفسه قصف في غزة وقصف في الشجاعية وقصف في الرمال وكذا. فصفى إنه مش فيش شيء مختلف، الموت واحد. فعلا ولا أنت هيك حابب تشوفه؟ فعلا، لا أنا مش هيك بحب أشوفه، هو هيك صار. طب يعني هو في واحدة من يعني بذكر واحد صديقي كان طالع هو وابنه بسيارته على شارع صلاح الدين عند الوادي، قصفوا السيارة. هو كان نازح، يعني هو من الناس اللي استجابت لأوامر الإطلاق وطلع على الجنوب، وهو لسه بده يعدي الوادي، لسه ما كان مسكر بحاجز. قصفوا السيارة على بعد سيارتين من هو وين كان ماشي، وإمه يومها تصوبت في إيده، فراح سحب حاله ورجع على غزة. فيعني كان فعليا انت نفس الخطر اللي ممكن تواجهه وانت موجود هو نفس الخطر اللي انت ممكن تواجهه وانت طالع. هذا واحدة من الاشياء. الشغلة الثانية زي ما حكيت لك، انا حدا بحل بتأمن. هي هاي التجربة نحن سامعينها قبل هيك، واحدة من القصص اطلعوا اسبوع زمان وراجعين. وهذه كانت يعني قصص اجدادنا يعني نفس. طب شو اللي عمال بصير انه ليش؟ طب آم، اوكي احنا مش عارفين شو الجاي، تمام. هذه نقطة كثير مهمة، احنا مش عارفين شو ما بعد ذلك، لأنه ما مر علينا إبادة أصلا، ما عشناش إبادة قبل هيك، هذه أول إبادة يعني بالحياة. والحروب اللي فاتت هذيك كانت فعليا يعني مسخرة إذا بدك تسميها إيش زي هيك. فعشان هيك أنت بتضلك الإشي اللي أنت مش متأكد منه رافضه، فاهم علي كيف؟ إلى حين تتأكد منه. يعني بنحب إحنا نسأل أسئلة كثير ونجيب هاي الإجابات عشان نشكل
وعينا تجاه هذا الإشي، بعديها نقرر أو لا. وهذا المكان مش موجود. اطلع، بس وين بدك تطلع؟ في منطقة إنسانية. طب أنت هذه منطقة إنسانية مش آمنة يعني 100%، في خطر، في كذا. وزائد أنا مش راح آمم يعني بارفض فكرة الخيمة لأسباب كتير. أولها إنه أول شي والدي مريض ما بيكبر، والدتي مريضة ما بتكبر، وأختي حامل في وقتها كان معي أطفال، وما بنقدر نعيش في هذا الظرف، في هذه الظروف، لأنه في صعوبة كمان عليهم. إذا إحنا بس الفكرة في إن أنا أضلني عايش كحدا بيتنفّس، حدا يعني بيمارس، نحكي على حسب هرم ماسلو الأكل والشرب كذا، فهو مش هذا الإشي اللي أنا بادوّر عليه. بس يعني في أشياء تانية أنا بادوّر عليها. ومن هنا كمان يعني فكرة البقاء كبقاء هي بتضلها فكرة يعني مرتبطة في إنك أنت آآ هو هذا الخيار الموجود أمامي يعني كان في وقتها. في لحظات ضعفت، في لحظات قويت، ولكن كان في أسباب بتخلّيك برضه باطل، وأصحابك اللي أنت اكتشفت إنه هم موجودين برضه حواليك. هذه كانت من الأشياء اللي بتخلّيني آآ موجود، إنه الأصحاب برضه موجودين، وآثروا إن هم يضلوا موجودين على أي شيء تاني. الشغلة الأخيرة وإذا بدي أحكي عنها، آمم في لحظة معيّنة أحمد، أنا يعني أنا باشتغل في مجال العمل الإنساني، و وباحتك كتير مع الناس. دايمًا باحكي إنه الله خلّاني موجود في هذا المكان لسبب. وهذه واحدة، ما بعرفش إذا أنا بواسي حالي والّا باحكي فعلًا، ولكن فعلًا كنت باشوف إنه في ناس بتحتاج نقدّم لها مساعدة، في ناس بتحتاج إنه إحنا نقف جنبيها، نطمنها بكلمة. في ناس لمّا كانت بتشوفك، بعرف شو الفكرة يعني، بس إذا بتشوفك أنت موجود معناته يعني لأ تمام، أنا حاضلني موجود. حكم ما باعرفش إنه يعني بأوساط ثقافية، بأوساط تدريبات فلسفية، باعرفش، ولكن في شباب كتير كذا كانت لمّا تشوفك أو تحكي لك أنت موجود في غزة، والله ما كنت باعرف، ريحتني، حسيت إنه أنا باعرف حدا الآن، يعني حسيت إنه كذا. صاروا هيك يحكوا أشياء، فأنت بتصفي في لحظة معينة إن أنت قدّام مسؤولية قدّام الناس يعني، إنه ناس بتستنى منّك، وناس تستنى تعطيها كمان، وناس كمان بس فكرة إنه أنت موجود هذه إشي بيطمنهم. يعني هذه واحدة من الأشياء اللي يعني تخلّيك ضايل. باعرفش إذا باستحضر أشياء لاحقًا هيك الأشياء بتيجي طب قُل لي كيف وإمتى بلّشت تصير هذه فكرة يعني نظرة الناس اللي ما نزحت للناس اللي نزحوا، بعتب أو بغضب؟ آآ هو اسمع، ما ينفعش نسميها نزح بعتب، يعني ما فيش عتب، لا، لا، حتى وإن كانت باقصد أحيانًا باقصد التعبيرات. أنا يعني باجرّب هيك آه، أفرد أكتر من مصطلح، بس لإني ما يعني أصعب إشي بهاي القصص كلها ما في مرجع. يعني صعب آه، أنا أحضّر حالي للسؤال، فيعني في فكرة براسي، فحذر آه، بإني باحط لك على الطاولة كل الأوصاف، نكّي وجاوب. آه، برضه بدناش نروح حلقة ما أخيرة أنا 100%. وياك. أنا بدي أقول لك شغلة، ما يعني لأنه في ناس بتفهمها عتب، عشان هيك أنا باحاول أصلّح الإشي، لأنه في انحكى في هذا الموضوع سابقًا، إنه أهل الشمال بيعتبوا على أهل الجنوب أو كذا. آآ حاجات في لأ، لحظات هو معيّنة مش بعرفش. انحكت. آسف بس أقاطعك، أنا عم باسأل كمان من السوشيال ميديا من محل اللي هو بلحظات لمّا كانت تشد على الشمال، كان البعض لمّا بيكون عنده إنترنت بيكتب فعليًا مثلًا إنه الناس اللي طلعت من الجنوب هي أساسًا المشكلة، أو إنه إحنا لو إنهم ما طلعوا ما كان صار فينا اللي بصير. فهون بلشت أشوف إنه في إشي غير قضية يعني مفهوم البقاء. هون كمان صار في نقاش داخلي موجود. ويمكن أنتِ حتى لمّا بلّشت فيه بتقول إنه يعني في الجنوب كان بيكون في المساعدات والشاحنات آه والكذا، وأنتِ 100%. فعليًا عندك الحزام الناري يعني، ففي إشي طبيعي إنه يصير.
100%. وانا بحكي لك انه فعلا هو بصير، بس هي بصف انه كمان آه، في ما هو في ناس ضلت موجوده في الشمال، طلعت تحت الخصف والموت كذا، وما كانش في قدامها اي خيار الا ان هي تطلع، ما قدرت تهرب لاي محل تاني. وكان الخوف كمان يعني في واحده من المحلات هي اللي بتحرك الناس. بس هل مثلا ممكن احكي انه في شيء يعني كان يمكن هذه واحده من الادوات اللي بيحاول الاحتلال انه يظهرها، انه انت موجود في هذا المحل، انت حتموت باي شكل من اي الاشكال تبعت الموت، يا اما حتموت من الجوع، يا اما حتموت من القصف، يا اما كذا. بس في المقابل طلع جارك، طلع قريبك الموجود في الجنوب يعمل بياكل دجاج ولحمه، وموجود في مكان امن وبيطلع كافيهات وكذا. هذه الصوره، وحتى وان كانت يعني بشكل غير مباشر، ولكن كنا بنلمسها، ولكن نفس الوقت انه بنحكي وما في خيار، يمكن موجود عندهم ويمكن موجود عندنا. بس مش عتب اكثر من انه التجربه هنا اللي مرينا فيها يعني مش تجربه مماثله لشو مر فيها اللي نزح على الجنوب. وهنا بصف انه هناك التجربه مختلفه شوي، يعني من ناحيه مثلا 200 2 مليون شخص موجودين في بقعه جغرافيه هالقد صغير. فهذا تحدي، يعني ما كانش تحدي النظافه وتحدي فيش مكان يقعدوا فيه وكذا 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 وكذا، ومحلات كثيره. في بالمقابل 350 400 ألف شخص موجودين في مساحة جغرافية كتير كبيرة. تمام. وبس عندهم أشياء كتير من نظافة، من أدوات نظافة مثلا، أشياء محلات يقعدوا فيها، بيوت يروحوا ينزحوا عليها وكذا، يفتحوا أي باب يفوتوا. بس المقابل كان في خوف وموت وقصف وإلى آخره. مفارقات، مفارقات أكيد. آم، يعني هيك بتخيل، مش عارف. طب تعا نجرب نشوف كمان كيف تطورت أسباب البقاء مرة بعد مرة. وبنفع تعمل لي شغلة كمان تساعدني. أنا بحب كثير إنه يعني لما أنا بجرب أسأل أنت شايف تجربة 65 أو 64 بمحل ما، كيف حكيتهم وكرة الثلج قاعدة بتتطوب يعني بتكبر. آه، مم. تعال نجرب في يعني في إجابة الشخصية الفردية اللي بتتعلق فيك بحالة البقاء، إنك أنت فرضا تشتغل بعمل إنساني. بس بحب كمان أسمع تخوفات أختك اللي هي حامل، إنه ممكن يكون عندها شك بإنه تتلقى رعاية ما. مم. سمعت من قصص من ناس إنه مثلا عيلة كاملة نزحت بس الأبو رفض يطلع وتوفى فعليا من قلة الرعاية الطبية في بيته. ففي أكثر من مم. سبب اليوم يعني على مستوى وعي للبقاء، أكثر من تخوف. بس تعرف هاي الحالة لأنه يعني عادة تقدم برومانسية، وأنا عندي صار نقم شوي على الرومانسيات، يعني بشكل إنه بدي أفككها، بدي أفكك وش الرومانسي. خلص كل إشي هيك بصير وردي وحلو، والصمود بتصير كلمة لطيفة بنطبعها وبحطها بالدار عندي مع البراويز وبصير إشي مرتب. يعني هو في قرار وفي كلف وفي تحديات وفي نقاشات باليوم يوم. يعني هاي بدي تجرب يعني تحطها على الطاولة كلها معي. مم. على سيرة رمسنة الحرب، هاي شغلة مهمة يعني دائما بحكي فيها موضوع رمسنة الحرب. يمكن حكاها الدكتور رفعت العرعير، هو برضه يعني دكتور صديق وكمان استاذ شجاعية فأشبه بجار. آه كان بيحكي عن برضه هذا المفهوم رمسنة الحرب، كيف في لحظة معينة مثلا حدا مقتول، حدا طفل استشهد بدون راس، فجأة بروح برسموا وردة على مكان راسه، عارف كيف؟ إنه يعني ياي هيك وحلوة وكذا. آه. مش بهذا الشكل يعني لا اللي لا، ممكن يعني مزبوط تصير. مزبوط. وهذا أنا بدي وأنا لا أنا باقول لك لا. كل أحمد، كل تفضل. المشهد حتى على مستوى الصور، يعني أنا بحكي لك من برا
في إشي بقضية المقاومة، لأنه هيك كمان يعني بقضية المقاومة بقضية الصمود اللي هو يعني بالأول بكون في مادة في صورة، لما بتغلب الصورة أنت بتحتاج إلى مخيلة، فبتصير أنت فعليا طوال الوقت قاعد بتطلع أشياء. مثلا كانت تطلع صور عمليات واحد طالع بحفاية بضرب صاروخ كويس بأي محل بالعالم، أنت بتقول فعليا إنه هذا الزلمة ما عندوش يعني ما عندوش موارد كفاية إنه جهز حاله كفاية لهاي المعركة. بتعرفش فعليا كيف بتحول هاي الأقدام الطاهرة وشعر بالأقدام وبالحفاية وبالكذا. لا انظروا إلى هذه قصة المقاتل ثانية. الأنيق، المقاتل الأنيق الكذا، يعني إنه يعني بالراحة يا إخوان. حتى الجوعان حتى بالضبط. الكذا بتلاقي الواحد بموت، بس إحنا كمان بنتغنى بموته، يعني بنتغنى بموته بالشجاعة، بنتغنى بإنه وصل صوته قبل ما يموت، بصير صوته اللي طلع قبل ما يموت هو المهم يعني. نعم. يعني هذه شغلة يعني من الأشياء اللي فعلًا يعني بتقرق في الحرب صراحة يعني. رمسنة الحرب، رمسنة المشاهد نفسها، بيجي بيصور لك كيس طحين عليه دم، فبقول لك إنه واو، كيس طحين مغمس كذا. يعني تفاصيل معيّنة هيك بتصير أنت يعني في لحظة معيّنة ممكن تصير مثلًا بدل صورتك قلم وأحمر كذا، فاهم؟ أشعار وأبيات وإلى آخره، مع إنه الواقع مش محتاج تجميل، الواقع صح. والحقيقة مش محتاجة تجميل. آآ يعني هذا واحدة من الأشياء اللي زي مثلًا برضه الله يرحم صديقتي فاطمة حسونة، فقدناها قبل أيام بسيطة. فكيف شخص مُحِب للحياة بهذا الشكل، تمام، صفّت يعني كيف هيك انتشرت كلماتها إنه أنا يعني إذا بدي أموت بدي أكون موتة مدوية، وأخدوا هذه الجملة الصغيرة من كلامها وإنه صاروا يعملوا عليها قمر الشهيد وأغاني معيّنة وكذا مع إنه يعني ليش؟ يعني المفارقة في إنه مم. مش هاي الطريقة. إحنا المفترض نحكي عن إنسان فقد أحلامه، إنسان كائن حي كان المفترض يكون موجود معانا. يمكن كمان كنت تستضيفه في واحدة من حلقات البودكاست وكذا يعني، حدا عنده تجربة غنية في الشمال وكذا، ولكن صارت هي عبارة عن ذكرى يعني أو story 24 لا ساعة مش مرّت ذكرى، وخلص. بتصير انت بمحل بدل ما تفكر انه احنا خسرنا بالضبط احنا خسرنا حدا، بصير انت دورك يعني مباشرة بتاخد دور ما انك تدوي الموت. يعني مش فكرة انه هي كانت واصلة محل بقوة ما او بهزيمة ما او بضعف ما او بشجاعة ما بلحظة انها تكتب هذا الشيء عشان تقول انه بدها رحيل هيكون رحيل مدوي. مو كمان فعليا امتى الواحد بطلب يكون رحيل مدوي؟ هي قصة. بس احنا كل شيء مهما كان فعليا اي شكل من اشكال الرحيل خلص انت بتاخذ دور تمام، اوكي بدنا نحقق الامنية الرومانسية، تمام مندور آه. رحيل نعمل هاشتاج. يعني يمكن في لحظة معيّنة كانت هي بتواسي حالها يمكن. بدها رحيلها مدوي في لحظة معيّنة، مش بس كان شعورها، كمان شعور كل الناس اللي كانوا موجودين في الشمال. يعني ممكن أنطلق من عندي، في لحظة معيّنة كنا بنحس حالنا لحالنا، وبنحس إنه ما فيش حد داري عن شو قاعد بيصير معنا بواحدة من المحلات. فبتصفي إنه على الأقل إذا بدي أموت بدي تحكوا عني إنه أنا يعني بأكتر من محل، بدي يكون موتي مدوي، بدي يكون حدا ناس كتير تسمع صوتي. ليش تحكي هيك؟ لأنه أنت بتدوّر دايمًا على نقيض شعورك الداخلي. شعورنا الداخلي في لحظات معيّنة كان الوحدة، و وفيش كتير ناس موجودين حوالينا، و وأصحابك، أهلك، الأسرة الكبيرة نزحوا وطلعوا على الجنوب، بعدين قطعت الأخبار والاتصالات، فصفينا زي ما حكيت من شوية إن أنت بفعل اليومي أنت بتجمّع الأخبار، حسب أنت شو بتطلّع حواليك شو بتلاقي وبتشلبط وكذا. فأنت كنت في لحظة معيّنة بتشعر بهذه الوحدة. حتى يعني أكثر الأماكن اكتظاظًا بالسكان كانت الجند المجهول، اللي يعني المكان المكتظ اللي أنت يعني مستحيل تحط رجلك فيه في أحسن الأوقات في غزة، صفى فيه فقط 7، 8 أشخاص. تحكي عن مدينة مهجورة تمامًا يعني، والناس خايفة لسه ما بتطلع من بيوتها، ما بتتحرك وكذا. فإذا كنت بدك تكتب إشي وقتها، بدي أكتب إنه برضه أنا كمان يكون موتي مش يعني يكون موتي مدوي. مش هيك مرّة برضه كتبت إنه أنا أحمد مش رقم،
يعني كنت بشوف قاعد كيف عداد الأرقام بيكثر، يعني 3000 4000 5000 10000 10100 10200، من شو هاد يعني عداد سرعة قاعد بيمشي يعني، فاهم كيف؟ ففي لحظة معينة بديش أنا أكون هيك، بديش أكون رقم، بدي أكون حدا يحكوا إنه والله كان بحب ينكت نكت تافهة، وبدي تحكوا إنه كان بينكش علينا راس كتير، وبدي تحكوا إنه هو كان بحب يسافر بس ما قدرش. كل هاي الأشياء البسيطة المرتبطة في إنه إنسان وعالم كذا، وما ترمسي بموتنا. يعني الشخص اللي موجود تحت الركام، ما تفكر في الشخص الموجود تحت الركام فقط كشخص موجود تحت الركام، لأ هو في كمان يعني آخر 10 دقايق من حياة هذا الشخص، وآخر نُص ساعة من حياة هذا الشخص كيف كانت. هذه أنا شُفتها في عينيّا يعني، شُفتها مرتين بالضبط أحمد. صار حزام ناري في البيت القديم، كانوا موجودين هناك قرايبنا، قرروا إن هم خلص يسيبوا البيت اللي إحنا موجودين فيه كلنا بعد ما طلعنا من الضربة الأولى، قالوا بدكم تكونوا موجودين فيه هناك. صار حزام ناري، طبعًا الحزام الناري يعني هو أكثر من 25 ضربة في ثواني، عارف كيف؟ بوم، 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 بوم بهذا الشكل. فأنت يعني ما بين تطلّع هيك شو عمّال بيصير، شو كذا، وتبدأ تتجمّع أنت بتمسك الولاد الصغار، بتمسك أمك، أبوك، تحتضنوا بعض، تصير تحكي أذكار وقرآن وكذا، عارف كيف؟ وبعديها إجانا اتصال الحقونا من حدا من قرايبنا، جينا صرنا نجري في الشارع هبل يعني، ما إيش قاعد بيصير؟ بنطلع على المنطقة جورة، جورة بتحكي عن 20 متر تقريبًا في الأرض، جورة هنا وجورة هنا. وصفّى الجوال كمان، إضاءة الجوال في الغبار والركام وكذا مش بتديكاش الرؤية الصح. كنت حاقع أنا فعليًا كنت حاقع لحدا نبّهني دير بالك، فانتبهت كذا لحد ما وصلنا المكان، قدرنا نطلع ولاد عمي، أهله وكذا بطريقة يعني معيّنة، وكانت إصاباتهم طفيفة، ولكن رُحنا ندوّر على الحارة، 350 شخص موجودين تحت الأنقاض لليوم ما طلعوا في هاديك الحارة، في حارة الطوابين، بأسماء عائلات وأشخاص وأحلام وإلى آخره. لليوم ما طلعوا، ولكن المشاهد اللي أثناء وإحنا قاعدين، مين متصاوب، مين طالع، مين عايش، مين مش عايش، ناس جيراننا هدول بيعملوا فلافل. البيت أحمد لمّا تيجي تضربه حزام ناري بينزل، يعني بتصير أنت تحت، إذا كنت طابق أخير فبتصير طابق أول. فده كان بيتهم 3 طوابق تقريبًا، فضل الطابق الأخير تحت، بيننا وبينهم نار، بالضبط نار، وهُم يعني جوا بيحترقوا، إحنا موجودين برّا مش عارفين شو نعمل. هذه آخر دقائق خلّينا نحكي في حياتي. هذا واحدة من المشاهد إنه والله أنت شو بدك تعمل مع هدول الأشخاص، وأنا مش حدا لا عندي خبرة في الإسعاف ولا في التمريض ولا في الدفاع المدني، أنا حدا كتير بسيط يعني في هاي الأشياء. شو يعني إذا باملك إشي أداوي فيه الناس بدّا بامتلك المنطق، يعني أنا مخلّص psychology، فباقدر أحكي معاك مع بعض هيك عن مشاعر، وأنا أقول لك طيب وافهم كذا الشعور كذا. كل هذا طلع bullshit في لحظة معينة، مش مهم. في ناس عمّالة بتحترق، بس ما بإيدك إشي تعمله فسِبناهم، عرفت كيف؟ مشينا. هنا ناس بتصرخ تحت الأنقاض، سامع صوتهم، بس إيدك ما بتتحولش لحفارة ولا بتتحول لجرافة ولا بتتحول لأي شيء، بدك تشيل حجر على حجر على حجر. بس بعد هيك لمّا بتحكي عن 4، 5 حواري في بعض، في منطقة هيك كبيرة، منطقة جغرافية معينة، كلها نازلة على الأرض. من هنا كان أول حزام ناري إحنا يعني خلّينا نحكي عشناه. الحزام الناري التاني كانت يعني بنت خالي موجودة معانا، نزحت طلعت كذا، فكانت بتأشر على منطقة هيك معينة، بتقول هات شو الطاقة لليوم واقفة. كانت الساعة 14:00، طبعًا 14:00 معناته الناس، معنى الكلام إنه في ناس في الشوارع وناس تتحرك وناس بتيجي وكذا.
واللي بيروح بدور على مكان يشحن، واللي بيروح بدور على مية إلى آخره. فجأة كيف أنا يعني من مطبخ البيت، بيتنا 300 متر تقريبا، من مطبخ البيت صرت في آخر قرنة من البيت. بنت خالي هاي اللي كانت تأشر على الطاقة، فجأة الطاقة كلها أصلا وقعت، الحارة كاملة كلها وقعت. والآخر صاروخ بهذا الحزام الناري وقف في الأرض المقابل لبيت، فعليا وقف في الأرض المقابل لبيت. فجأة صرنا نعد حالنا، طب إحنا موجودين، في ناس طلعت برا تعبي مية، في ناس كذا، وين راحت، في كذا. من هنا بلش مش بس تعد حالك، بدك تطمن تعرف كذا. في هاي الحارة الثانية اللي هي حارتنا إحنا 300 شخص لا زالوا تحت الأنقاض. 300 شخص من الجيران والأصدقاء، الناس اللي عشنا معاهم طفولتنا وعشنا معاهم حياتنا وأقربائنا وكذا، تحت الأنقاض إلى حد هاي اللحظة. ما حدا قدر يطلع. حولت غزة يعني بشكل أو بآخر لمدينة ركام. آه، أهالي البيوت هذول مدفونين جوا هذا البيت، يعني البيت تحول لقبر لهذول الأشخاص ولهذول الناس، أنه ما في أدوات تطلع عن، وما في أي شيء أنت بتقدر تعمله أمام وقدام. وهذا معلش بس رجوعا على ما في، قبل ما تكمل على الحزام الثالث، ما في لما بتقول لأنه ما في أصلا معدات ولا مقومات للدفاع المدني ولا إسعافات، ما ضلت عندكم أنتوا وقتها صح؟ بالضبط. أنت المستشفيات مستشفى على مستشفى بتخرج عن الخدمة، بتصفي إنه ترجع لاحقا ب... خلينا نحكي أدوات بسيطة. يعني لما أخويا تصاوب، آه، فعليا يعني بتعرف شو الدواء أو كيف كنا نعالجه في اللحظات الأولى. أمي كانت تقرأ له على راسه في المستشفى، يعني هذه طريقة العلاج. لأنه الموجودين صاروا في المستشفيات هم متطوعين، حدا سنة أولى طب، ثانية طب، صدفة ضل موجود في غزة، فصار في نداء لأنه يجي يعني يتطوع، يدرس على الحالات، يعمل أي شيء، يحط ضمادات، يعمل أي شيء فعليا. والدكاترة كمان نزحوا بعد دخلة الشفاء اللي صارت كمان، وبعد ما خرجت الشفاء كلها عن الخدمة. هذه أصعب لحظة، هذه اللحظة اللي أنت كنت خايف فيها تكح، يعني إذا كحيت مش هتعرف وين تروح تتعالج. فعليا الدكاترة ما بين حروب أسرى وما بين طلعوا على الجنوب قسرا، يعني طيران كواد وكذا، انه تتحرك بهذا المسار، واذا بتتحرك يمين او شمال حتنطخ حسب الشهادات اللي سمعناها. فصفيت انت لحالك. وهذه واحده من الاشياء، زائد الدفاع المدني شو بيمتلك ادوات. يعني كم جرافه موجود في غزه، وكم حفار موجود، وكم باقر موجود. و... يعني اذا بنعدوا على الاصابع منين. واحنا يعني ولاد خالي استشهدوا في بيتهم، قعدنا اسبوع كامل احنا بنطلع فيه، لدرجه اضطرينا انه نشتري سولر بمبالغ وقدرها، تمام، عشان نقدر ندي السولر هذا للحفار، الباقر بسموه، عشان يحفر ندور على الجثث تبعتهم. عشان ما بعرفش اذا الامهات يعني كيف بحسوا وكيف بيعرفوا، ولكن بقول لك ابني مش مرتاح بده يندفن. لا، الامهات كل اولادها اليوم مش مرتاحين، اولادهم يندفنوا. كنا محظوظين انه احنا طلعنا جزء من ولاد خالي هدول بطريقة ما ودفناهم. فهي هيك، انت لا في حفارات لا في بواقر، فيش سلطة اصلا تحركهم. وكان في استهدافات مباشرة للبواقر والحفارات والجرافات. فيش دفاع مدني، فيش طريقة كمان تتواصل مع الدفاع المدني. وإذا بده يجيك دفاع المدني، كيف بده يطلع 300 شخص؟ من السؤال، كيف تتخيل حارة كاملة اسطنبول مثلا، فجأة كل هذه الحارة تقع على بعض؟ من وين بدك تبلش تطلع الناس؟ وكيف بدك تبلش تطلع الناس؟ ما في
في تجربة قبل هيك عند الدفاع المدني. كلنا إحنا يعني كل سكان غزة ما في عندنا تجربة سابقة كيف ممكن نتعامل مع الإبادة، عشان هيك كنا دائما بسيطين في كيف ردات فعلنا تجاه الأشياء، أنا ما عندنا فكرة. فهذه هي المشاهدات، هذه هي اللحظات اللي أنا يعني كنت دائما بحكي إنه آه، ما نرمسن التجارب تبعت الآخرين، لأنه هي مش كونتنت خلص، وبينفعش كمان نعطي وجهة نظر تجاه شعور شخص بيعيشه أو بمر فيه بس من باب نحكي له أنت قوي، أنت بطل، أنت وصلتنا للجنة. واحدة من الأشياء اللي ضحكتني كثير آخر أيام إنه يا أهل غزة صعبتوا علينا الجنة. أنت فاهم كيف؟ يعني اللي هو شخص هذا بيحكي لك بمعنى أو بآخر أهل غزة كلهم على الجنة، صفت الجنة صعبة على على أي حدا تاني لأنه بعرفش شو قصده. فأنا هذه واحدة بتضحكك الأشياء هاي، بنفس الوقت بطلت تاكل مع الناس، لأنه الوضع والواقع العدسات اللي بتقدرش تجيبه، والكاميرات اللي بتقدرش تجيبه أصعب من إنه هي تجيبه عدسة وايد أو عدسة 60 70 أو الموضوع مش هيك بالضبط. الموضوع بدك أنت تشوف ناس، تسمع ناس، تقارن مع الناس، تتأمل قصص الناس عشان تقدر تصل الناس لوين رايحة والناس وين موجودة اليوم. أبو حميد، قلت لي بتحب الأكل أنت. باحب الأكل جدًا بس بدي أروح الحمام، يعني مش عارف إذا لازم تعمل هاي الدكتور. لا، روح على الحمام، بعملهاش إيدت هاي، بخليها زي ما هي هيك، وبس تروح على الحمام وترجع بنسرعها عشان تروح وترجع بسرعة. لا يلا. بس أعمل يلا. stop للهذا والّا كيف؟ والّا أخلّيه اعمل ستوب، يتجول؟ بس اعمل ستوب وميوت للسماعات وهذا. قلت لي بتحب الأكل، والله باحب الأكل. وهذا فعليا يعني كان حوار كبير صعب إنه المجاعة اللي أنتم تمركوا فيها أو مرقتوا فيها أو قلة الأكل أو الحديث هذا في الشمال. بنفع هيك تحكي لي هذا الملف، تشرح لي إياه بعيدا عن شو سمعت في الإعلام؟ هو بصراحة ما كانش في فرصة سعيدة إنه أنا أشوف إيش الإعلام بيحكي عن وقت المجاعة اللي مرّينا فيها. بس بأي أشهر قل الأكل؟ آآ هلأ من بداية الحرب لحد تقريبًا شهر 12 كانت الأمور تمام، يعني كان في مخزون في بعض المحلات، كان في كذا، وأجازوا بعض الفقهاء والعلماء الإسلام وهيك إنه يجوز إنه مثلًا أحمد يروح على بيت X إذا لقى أكل ياخذ الأكل يعني. وكان في ناس سابت بيوتها ما كانتش متخيلة إنه الأمور راح تطوّل كتير، دار عمي حكوا لنا روحوا في بتلاقوا حمص وكذا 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 وكيس طحين وإلى آخره. لحد تقريبًا نحكي عن شهر 2 بنهاية شهر 1 2024 بلشت الأمور تصعب. آآ شهر 1 أكثر. آآ هلأ الطحين هو يعني خبز، عارف كيف؟ وكان هذا هو المطلب اللي بندوّر عليه، ما كانش متوفّر، ما كانش في مساعدات بتفوت أصلًا بطريقة منظمة يعني، حدا بيستلم، حدا بيوزّع وكذا وعلى الاسم، وبتحكي عن عدد لا بأس به من الناس. ف آآ صار الناس تدوّر على بدائل. من هنا بلشت فكرة إنه أوكي طب كيف ممكن نصل لطحين؟ نصل لطحين من القمح، دَوّر على القمح. القمح هو بنستخدمه علف للدجاج، وبيتم استخدامه كمان للأكل بس بطريقة بمعالجة معيّنة يعني. والشعير بعديها خلّصوا كل هاي الأشياء طبعًا بتحكي عن عدد لا بأس به من الناس بدها تاكل. دَوّر على بدائل أخرى. طيب شو في بدائل أخرى؟ الذرة.
الناشفة برضه هذا بنستخدمه علف هذه للحمام. بأي أشهر؟ هي بنعرفها، هذا بس هي بأي أشهر؟ أنت كيف هذا الدرجات حواليكم بمحيطكم؟ أنا باحكي عن نهاية شهر 12 بداية شهر 1 تقريبًا، 1 و2 يعني هذه شهر 1 و2 2024 بلشت هذه الأيام ال اللي أنا باحكي عنها بهاي الصعوبة، طبعًا بتتدرج، بيكون في شيك فجأة بنطفى، بعديها بعد الذرة بتصفي إنه في علف ممكن ينطحن بطريقة معينة طعمه سيء بس كذا. الطحين كان غالي آآ إذا كان برضه بتوفّر طحين فبتحكي عن الطحين يعني كيس الطحين وصّل $1000 تقريبًا يعني كيس الطحين اللي هو 300 كم كيلو؟ 25 كيلو، بتحكي عن $1000 بتحكي عن 3500 شيكل تقريبًا، وصّل كيس الطحين يعني سعره. وكمان يعني هاي المجاعة أنت بتحكي عن ما في لحمة، ما في خضروات، ما في يعني مش موجودة هاي الخيارات، يعني ما في لحمة، ما في دجاج، ما في خضروات، بندورة، خيار إلى آخره. وكمان ما في خيارات أخرى في الأكل، يعني ما في مُعلبات كمان وقتها، لأنه زي ما حكيت لك ما في شيء بفوت على الشمال، ما في إمم. مساعدات بتفوت على الشمال. فمن هنا بلشنا ندوّر على بدايل. طبعًا هذا يتناقض مع حُبّي للأكل بالمناسبة، يعني أنا حدا بيحب ياكل فعلًا، يعني شو تحكي لي مثلًا أنت اليوم حصّك هذا النُص من الرغيف، وين بده يروح للبني آدم؟ مش منطقي. حدا بيحب اللحوم يعني كمان بشكل كتير كبير، فبرضه مش ضابطة معي. بس وقتها فعلًا مجاعة وناس بتموت حرفيًا مش مجاز. وواحد واحد من أصحابي بنته ماتت، بنته عمرها بالضبط 4 أشهر، ماتت ليش؟ لأنه كان بيشرّبها حُلْب. شو يعني بيشرّبها حُلبة؟ بيشرّبها حُلبة بدل الحليب، ما في حليب أطفال اللي هو لعمر ال6 شهور وعمر السنة وكذا، ففكّر شو موجود قال حُلبة يعني منيحة، يعني أمي كانت زمان تشرّبني إياها، هيك كان بيحكي لي. فكنت عشان هي جعانة وبدها تاكل مش عارفين إيش يطعميها فنشرّبها حُلبة. صار يطعم فيها حلبة، حلبة، حلبة لحد ما توفّت استشهدت. آآ آآ في لحظة أنا حسّيت فيها بالعجز لمّا أولاد أختي بدهم ياكلوا، هم اللي يعني دايمًا اللي بيخلّيك أنت تشعر بالضياق بالحزن تجاه الموضوع مش أنت يعني، بلحظة معيّنة رغباتي كلها أصلًا بتروح ترميها وبتكبها ما لهاش أي لزوم، ورغباتنا إحنا ككبار بطّلت مهمة يعني. بس أنت بدك تلبي رغبات الأطفال اللي موجودين معاك، واللي أصلًا مفرداتهم عن الحرب مفردات بسيطة، بالنسبة لهم في بداية الحرب عشان نقنعهم إنه أصوات القصف اللي بيسمعوها هي أصوات مش قصف، كنا بنحكي لهم هذا ألعاب نارية. في لحظة معينة ابن أختي بيحكي لي شو هالعالم اللي بيضلوا يحتفل بألعاب نارية كل شوية يعني الوقتش بيخلص. هذا الكلام في بعد شهرين من الألعاب النارية اللي إمم. إحنا بنعيشها. وفعلًا في راس السنة يعني كمان أكد لي الموضوع بيقول لي: طَب ألعاب نارية والّا لأ؟" فبنشوف الفوانيس بتطلع أيامها وبصير في قصف في الشجاعية، وكان وقتها مجتاحين الشجاعية وإحنا موجودين في منطقة الصناعة الATCQ كذا. فألعاب نارية ما كانش بتخلص ودايمًا واقف أمام دهشة الأطفال، فكانوا بدهم ياكلوا، ولا في عندك طحين ولا في عندك قمح ولا في عندك الشعير ولا في عندك حتى العلف، فشو بدنا نعمل؟ وقتها باسرّش في صويا اللي هو بيستخدموه بصار لشوب، أنا لحد اللحظة بصراحة ما باعرف شو، بس هل يُؤكل؟ هيك السؤال، يؤكل والّا لا يؤكل؟ بينفع يتاكل والّا لا؟ مش مهم شو تاكله منيح والّا مش منيح، طعمه كيف طعمه كذا، يؤكل. اعجني حجّة، ضبطي، اعملي، حطّي منكهات، حطّي أطعمة، مُر، طَب إيش بدنا نعمل؟ حطّي أبصر إيش كذا.
لحد ما وصلنا في الآخر لإشي يعني بعرفش إذا بينفع أحكي عنه خبز ولا مش هو، قرص هيك حطينا عليه شوية جبنة وحطيناه نسيحها وقلنا لهم هاي هذه زي اللي بالأفلام تشوفها وبالمطاعم وكذا. اقتنعوا يومها وأكلوها. بعد كم من يوم اكتشفنا في دود في بيت الدرج، طلع كلهم رامينها تحت يعني كان في نمل، طلعوا كلهم رامينها تحت بيت الدرج، ما حدش عجبته، ما حدش أكل، كلنا أقنعنا حالنا وقلت إنه تمام أكلناها زاكية. لأنه أنت محتاج تعدي يوم بيوم، محتاج تمرق يوم بيوم. فعدت وضلت تعدي هذه الأوقات الصعبة وفيش قدامك خيارات للأكل غير إيش الأخضر، أي شيء أخضر تسمع زي السليق والحميض والحشائش والأبصر شو، كلها هاي مثلا تيجي بتلقطها من أي مكان. لحظة معينة تشوف الحيوان بشاركك نفس النظرات إنه هذا أكلي، كنت طلع فيه لا صار أكلي، فاهم كيف؟ فلحظة معينة فبتاخدها بتلقطها بتقطعها بطريقة معينة عشان تعمل سبانخ خزابة، يعني فاهم كيف؟ تحوجها بالفلفل والليمون والى آخره. أو تعمل منها مثلا أكلة فجاعية بس هي مش معمولة بالسلق الصح، يعني بس هي معمولة بشيء أخضر على رز، فبتقنع حالك إن هذه هي الأكلة السفاحة الخف اللي أنت حتاكلها يعني يوم جمعة مثلا هيك. وتوالت الأشياء لحظة معينة صارت تفوت شاحنات مساعدات، بس وين تفوت هذه منطقة أي الحاجز فترة؟ أي فترة؟ بلشت تفوت. إذا أنا ذاكرتي بتسعفني كويس فهي منتصف شهر اثنين على ما أعتقد. ليش بحكي في منتصف شهر اثنين؟ لأنه المجزرة تبعت شارع الرشيد اللي صارت في مم. 29 2 سنة كبيسة يعني. هدول ذكراهم كل 4 سنين مرة راح تيجي. فأنا أذكر إنه قبلها بأيام حتى كنا نازحين من الشجاعية لأنه كان توغل الثاني للشجاعية، نزحنا تحت الموت طبعا والقصف. ولكن في شهر اثنين بتذكر ما كانش في أكل تماما، كنا نازحين، حرفيا ما في أكل يعني. كان في قالب جبنة كنا مخزنينه، كنا بنقطع منه قطع، إن هذه حصتك قطعة جبنة. تمام. وشريت 2 كيلو طحين 200 شيكل. في لحظات معينة بتبطل المصاري لها قيمة أصلا. فشو ال 200 شيكل يعني قدام 2 كيلو طحين ولا شيء. هذا يعني طبعا التهريب بطريقة معينة. استنى الماك حيطفي. أنا لسه بلوج ده شفت شهر اسمه جوستن. هاخذ بس دقيقتين لأنه بديش الجهاز يطفى. أوكي. مم. أنت بتقدر تكمل لي وأنت بتزبط في الجهاز، فيش مشكلة. طيب. طب بالنسبة لك أحمد، إمتى بأي شهر تسكر ملف أو خلصت مرحلة المجاعة؟ يعني ذروتها اللي أنت قاعد بتحكي لي عنها اللي هي الصويا وبيت الدرج، صح؟ هذه ذروتها صحيح. وهي إمتى خلصت؟ هي ما خلصتش يعني. بالهدنة الأولى يمكن؟ بالهدنة الأولى بلشت بس في قبلها اجت فترة. هو كل شيء يعني دائما موت الناس يجي لصالح ناس. آه لما صارت مجزرة التحكيم طبعا بلش العالم يحكي انه إيه هذا في مجاعة طلع في الشمال، في ناس بتموت عشان كيس طحين، شو عمال بصير والى اخره. بتذكر دخلنا على شهر رمضان وقتها يعني ب 11 3 كان عيد ميلادي، دخلنا على رمضان ما كانش في كثير اشياء اكلنا كلها وهيك. ضلت مستمرة لحد آخر أيام في رمضان. بلش يصير في أشياء في السوق، دجاجة كذا. هذا أشياء بعد انقطاع طويل بلشنا نشوف في شيء اسمه دجاج. فتحت أيامها معابر بشكل نسبي وجزئي عشان صار في مجزرة، فصار في تحرك من العالم تجاه الموضوع.
بعدين انقطعت مرة ثانية لحد الفتنة يعني رجعت الأشياء. فهي كانت بتمر قطاع وكذا، بس فعليا يعني إذا بتحكي على الثيم العام كان كله بتدور، دائما بتدور على بدائل، دائما بتدور على أشياء يعني خلينا نحكي عكس الموجود، عكس الواقع، عكس اللي أنت بدك إياه وتطلبه. كيف يعني؟ يعني ممكن تعمل برجر بس مثلا المعلبات والأشياء هاي مم. هي بتديكاش البرجر الصح كبرجر. بتقدر تعمل مثلا زي ما بيسموها كبسة كذابة، مفصول كذاب، كذا، كل هاي الأشياء اللي بدون مثلا تحويجتها الصح، يعني البندورة والبصل والأشياء هاي، بس تعمل يخنم على مفتول. تعمل مثلا كبسة بدون زبيب ولوز وكذا، بس رز، وحتى بدون دجاج ولحمة. دور دائما على هاي البدائل عشان ما في قدامك أي خيار. وكمان يعني آه، بذكر في وقت معين كان في، أنا كنت محظوظ إنه كمان عندي أصدقاء موجودين في الجنوب بيشتغلوا في أماكن منيحة ومحلات منيحة، بيقدروا يجوا بحكم شغلهم وكذا على الشمال، ايش يكون بدورهم في الريكورد هيك. ولكن قدرنا بطريقة أو بأخرى نهرب قطف موز. ولاد أختي لما مسكوا الموزة أحمد لما ياكلوها كانوا ناسين كيف تتاكل، أكلوها هيك حبش يعني كان مباشرة. فنسوا إنه الموزة بتتبشر بعدين بتتاكل وكذا. وهذا كان يعني الأشياء بتطلع زي هيك، إنه يا الله قديش عدى وقت على آخر مرة كنا بناكل فيها فواكه أو كنا بناكل فيها خضروات، كنا بناكل فيها إشي صحي. اجتنا التفاحتين، تخيل تفاحتين كم حدا اكل منهم؟ تفاحتين اكل منهم 60 شخص. هلا بالعاده التفاحه بتقسمها اربع، ولكن ربع الواحد كمان بتقسمه لنصين، فبتصفي عندك التفاحه الواحده اضربها في اربعه، الاربعه اضربها في اثنين او في ثلاثه، تمام، عشان تقدر تطعم ال 50. لا، مش مهم، مش مهم كم واحد اكل، مهم كل شخص كيف كانت بترجعه الذائقة هاي لمحل إنه وين كان، أو هل هذا الشيء لسه موجود ولا مش موجود. أنا قادر أتذوق، قادر أسترجع ذكريات كيف كنا ناكل أو شو كنا بناكل أو كذا. فهي هاي المحلات اللي بتخليك دائما تضوي عليها، اللي هو تأملات معينة إنه كيف هذه الصعوبة وكيف كل خيارات نجاة مش موجودة في المكان، ولكن تعمل حفلة على أبسط الأشياء، تعمل خلينا نحكي هيك انتصارات صغيرة على أشياء بالنسبة للعالم، بالنسبة لأي حدا بيشوف الأخبار مش انتصار اللي بدور عليه. انتصار صغير لما أنت تنجح، مش سوري بالمرة، أنت تشطف لأول مرة. أنت متخيل يعني هذا الاحتياج، إنك أنت بدون ما تستخدم القزازة وتخترع طرق وبدائل لكيف تنظف حالك وتشطف وكذا. الشعور الأول لإنك ترجع تشطف زيك زي العالم، زيك زي أي بني آدم. هذا انتصار صغير كنا بنحسب وبنحكي عنه انتصار صغير. اللحظة الأولى اللي أنت قدرت تتواصل فيها مع أخوك المغترب وإخوتك الموجودين برا تحت أي ظرف من الظروف، تحديت فيها الإنترنت وإلى آخره، هذا برضو هذا برضو انتصار صغير. وانتصارات أخرى يعني نحكي عنها كانتصارات صغيرة. قدرت توفر الدواء، قدرت أختي في محل معين تسألتني على ظروف حملها وولادها، بس أنا ما جاوبتك. ولكن في لحظة معينة كنت بشوف إنه مش منطقي أصلا، يعني هذا أنسب وقت إنه خلص بلا منه. شو يعني بمر من محل لمحل، بروح كذا سامحني يا خالو، كيف إذا أنت يعني بس تكبر تشوف الخلطة. بس عن جد شو يعني
شو بدك تجيب طفل؟ حياة يعني، ولادة يعني حياة، ولادة يعني إشي إشي يبعث الأمل والتفاؤل وإلى آخره. تجيبه على محل ملان قصف وموت ودمار، عالم وحشي، وما فيش عندك أي مبرر لأي شيء ما بصير في العالم هذا اللي أنت عايش فيه، والسياق اللي أنت برضه موجود فيه وكذا. كنت بشوف إنه يعني والله حرام، والله ظلم. بس هجا ظروف ولادة يعني كثير صعبة. يعني اللحظة اللي قدرنا ندبر فيها حصان عشان ناخذ أختي أثناء الطلق، يعني هذه لحظة انتصار عظيم. كنت دائما أحمد بدعي يا رب، يا رب إذا بدها تولد تولدش في الليل، لأنه مش حابة أعرف، مش حنعرف إيش نعمل لها. وإذا بتفتح على الهيستوري تبع اليوتيوب عندي حت... حتلاقي إنه كيف تولد حدا في البيت، كيف أقوم بولادة طبيعية، شو هي الأدوات الكذا اللي لازم أكون مستحضر عشان كذا. تواصلت مع أصدقاء أطباء موجودين برا، اللي في المغرب واللي في الأردن، وإنه طبيبات هم وكذا، إنه شو هي الأشياء اللي أنا يعني لازم تكون موجودة عندي إذا أختي حتلعب معايا عندنا في البيت في الليل، وقت إنه أنا مش حكون قادر أوديه لأي مكان. لأنه أحمد بعد المغرب مش حد بيتحرك في الليل، ممنوع. أي حدا بيتحرك حينقصف حتما. تخيل أنت طالع مثلا بدك تولد، أصلا فيش وسائل مواصلات، فيش حتى كارة حمار تنقلك في الليل عشان تروح توديها تلد. كنت دائما بدأ يا رب بس إذا بدها تلد تلد في النهار مش في الليل. عند المغرب بلش يجيها الطلب، دبر عاد حصان برا وحمار في المكان اللي احنا موجودين كنا فيه. قدرنا، كنا موجودين في نازحين في الصناعة، في الهيبي كوارتر كذا. آه، وصلنا فيها على المستشفى، قالوا انه فيش مجال للبيات. وهلا قاعد هيك الدكتور تحكي انه لا، ما لسه مش هتلد، هلا هتلد بكره الصبح، روحوها. طب يا دكتوره خليها، طب يمكن يصير ما يصير في الليل، ايش دراك يعني؟ ما هذه اشياء نسمع انه بتصير في السياره، مره بتصير كذا يعني، وارده. يا فيش مكان للمبيت. وهي يعني هي عياده اصدقاء المريض، يعني مستشفى اصدقاء المريض كانت مستشفى مخصصينها فقط للولاده وفقط للعمليات يعني. فروحنا فيها لانه ما في اي مجال ومش اي خيار غير هيك. صرت اسال حوالينا في المنطقه مين فينا حدا تبع قباله يعني قابل أن تقدر إذا صار ما صار لا سمح الله إنه تكون موجودة وحاضرة. ما لقيناش، بس لقينا حدا عنده فكرة في الموضوع، ما بعرفش كيف بس عنده فكرة يعني بيعرف. تمام. وأنا عندي خبرة في اليوتيوب، يعني من اليوتيوب، مش عندي خبرة من اليوتيوب، وعندي صديقات لإلي دكاترة اوريدي يعني بيسوي ولادة، وحكوا لي إيش أجهز: شاشة معقم، مية سخنة، مشرط وحبل عشان تقطع الحبل السري وكيف تكبه. قصة طويلة عريضة، طلع الموضوع مش بهاي السهولة. وضلينا طول الليل واحنا بنستنى، هي بتتألم، قصف برا واباتش بتطف ومدفعية وبدم مقدم وشو توتر والى اخره. هي يعني بتوجع بصراحة يعني. ما صدقنا طلع النهار، كيف سحبنا حالنا على المستشفى. اليوم صار في عندنا بيبي صغير اسمه اسمه محمد كمال، اسم مركب يعني كمان على اسم ولاد خالي اللي استشهد، محمد وقت كمال بمثلتني. وبنادوه هذا الولد الصغير، بناديه ابو احمد على اسمي كنايه من اسمي، عشان يعني لي فضل شوي هيك انه انا يعني بترد بالي عليه وكذا. لانه حتى كيف تربي طفل، هذا تحدي يعني. لانه يعني اقول لك، اليوم انت موجود في مكان نزوح، مكان نزوح، يعني بتحكي عن يعني ظروف بيئيه صعبه، من ناحيه نظافه ومن ناحيه مش حد بدور عليك، ناحيه ميه وشرب والى.
فكنا نهرب جزاز المية اللي مفلترة هاي تهريب، أسعار خيالية، عارف كيف؟ عشان يقدر الطفل مثلا إذا بدنا نحممه ما نحمموش بمية يعني ممكن تصيب أمراض، لأنه الثلثين اللي كانوا موجودين في المكان اللي أنا موجود فيه النزوحات صار عندهم مشاكل في البشرة ورا المية اللي كانوا بيتحمموا فيها لأنه مش مية صالحة. هذه واحدة من الأشياء. الأكل طبيعته صعبة، فيش خيارات أكل. شو خياراتنا؟ دور وين لما تلاقي مثلا مجففات. حتى بتذكر حكيت مع الدكتورة بقولها كيف ممكن أنا أقوي الدم عندك عشان هي مرضعة وبتربي ولد وكذا. قالت لي شو عندك؟ قالت لي في عندكم الخضروات؟ قلت لها لا. قالت لي في عندكم الفواكه؟ لا، هي موجودة برا. قالت لي أحمد احكي لي أنت إيش موجود عندكم وأنا بحكي لك بس بكون. قلت لها في عندنا عدس. قالت تحكي لي هذا بروتين كويس. طب في عندكم بيض؟ قلت لها في بيض. فيش بيض؟ لا، بس ممكن أدبر. كيف؟ البيضة ب 30 شيكل لحدا مربي دجاج، ممكن يكون عنده دجاج بياض وكذا، ممكن تاخذ منه البيضة ب 30 شيكل. اوكي، ناخذ. وهيك بلشنا ندور على بدائل عشان نقدر نربي طفل صغير في مجاعة وفي حرب في إبادة في الشمال، يعني كل هاي الظروف. اليوم البيبي هاد يعني مصرخ كثير، وإذا بتدهوش مثلا إذا شاف معي القلم حياخد القلم ويصير يصرخ. بيحكوا لي أحمد ليش هيك؟ بقول لهم لا عمي هذا انولد هيك، هذا انولد تحت أحزمة نارية واستنشق بارود وركام لحد ما قال بس يعني اقل شيء يكون بيسرب. يعني اليوم اقل شيء من هذا الولد كسلوكيا بيعملها انه يكون بيسرب. فهذه واحده من القصص اللي عشان هضلنا موجودين، لانه صعب يطلع، صعب نطلع، صعب نولد برا، صعب نولد في اي مكان اخر، صعب تولد في الخيم. بالمقابل كمان صعب تولدها في مكان وين انت نازع. كمان كيف عشنا المجاعه، كيف عشنا فصل الحرب في هاي الفتره. وكمان يعني يتزامن مع كل هذه الأشياء الفقد. الفقد اللي أنت بتفقده بضلك مكمل. يعني آه، أختي وأمي وكذا وأنا والأهل وكذا، فقدنا كثير من الأهل. أنا يعني بحكي أظن أرقام ابن خالي ابن كذا ابن كذا ابن كذا وبعديها بسرعة هاي المنطقة، ولكن هذا كله بيأثر على نفسيتك. أنت في لحظات معينة لما بتكون عيلة كبيرة، لما امك تحكي لك في لحظه معينه الصالون، لا احنا عندنا صالونات كبيره تسع 70 80 شخص، عيله امي كثير كبيره. لما اليوم تحكي لك امك مش مهم كبر الصالون، 5 كراسي وركبه قهوه بتقضي، معنى الكلام انه في شيء جواها مش طبيعي. والشيء اللي جواها مش طبيعي انه هي فقدت كل عيلتها، اكثر من 80 شخص من اولاد اخوتها وولدها و فقدتهم، اللي هم كانوا بيمثلوا مثلا في العيد شيء، بالمناسبات شيء وكذا للإنسان. بيأثر على نفسيته، وكمان بيأثر على أختي، وبيأثر على الظروف الصحية اللي إحنا بنمر فيها، بيأثر كمان على صمودنا وبقائنا في المكان، وبيأثر على كل هاي الأشياء. ولكن تتجاوز هاي الفكرة، مش تتجاوزها بمعنى إنه أنت خلص بتفحج عنها وبتمشي، لا، تتجاوزها لأجل غريزة البقاء في لحظتها، ولكن تستدعيك في كل لحظة أنت بتعيشها وبتعيشها. شو يعني؟ يعني أنا بيوم لما بشوف كيس لقيم موجود قدامي، تمام، مباشرة بتذكر ابن خالي رائد. مباشرة. رائد هو حدا معاه ماجستير في الأحياء، أستاذ رائع جدا، درس، خرج أجيال، هو أب لأطفال. هذا كثير كثير بجنن رائع. نزحنا طبعا مع بعض وعشنا أيام وليالي من النزوح. في لحظات معينة أولاده طلبوا منه ياكلوا، يعني بدهم ياكلوا،
بس ما كان في شيء ياكلوا كذا. وكان وقتها بتيجي بتعدي الشاحنات بترمي تطحين على الدوار النابلسي وبتشرب، فمن هيك الأوامر وصلها. فالناس من الجوع والاحتياج تهجم وبتهمك بتسوي، فاهم؟ تصفي لهم. أنت فعلًا بتصير ما بين غريزة البقاء وما بين غريزة البقاء، ما بين غريزة البقاء إن أنت تطلع عايش وأنت قاعد تاخد كيس طحين، ما بين إنه ممكن في لحظة معينة تتسلّك عشان كيس الطحين، فاهم كيف؟ هذا بدافع البقاء كمان عند الآخرين، يعني زي ما أنت رايح تاخد الطحين لأولادك وكذا، كمان رايح تاخد الطحين لأولادك. ففي 29/2 السنة الكبيسة هاي وهذه اللحظات كان طالع لأنه سمع إنه الناس بتروح على النابلسي ممكن تصيبه ممكن تخيب، ممكن تلاقي ممكن ما تلاقي، ممكن تيجي نصيبك وممكن ما تاخد. فطلع بس ما رجع يسقط. هنا المفارقة. فكل ما أشوف كيس طحين باتذكر مباشرة رائع، باتذكر قديش إحنا اليوم يعني يعني بطلنا نعدي على الأشياء بشكل إن نحكي عادي وخلص، يعني صرنا نطلع على قيمة الشيء أكثر. هذا من الأشياء اللي تغيرت فيها في الإبادة. يعني هذه المَيّة اللي موجودة هنا ولو إنها هالقد، بس هذه المَيّة ممكن أشرب منها وأشربها كمان ونتوضّا ونصلّي. تخيّل بهذه المَيّة البسيطة، لأن أنا باعرف صِرت قيمتها وباعرف كيف ممكن أنت تستغل هاي المَيّة استغلال أمثل. صرنا صحن الرز أنت بالعادة بتصير فيه 3، 4 رُزّات ما بتسأل فيهم، فاهم كيف؟ كيف اليوم ال3، 4 رُزّات هذول هم كانوا في لحظة معيّنة قوتك. ال الطاقة تبعتك بتاخدها من 3، 4 رُزّات هذول. كيف اليوم الرغيف تبع الخبز كيف ممكن تخلّي منه هذا الرغيف يفطرك ويغديك ويعشّيك، وتخلّي منه شوية كمان عشان إذا في حتى من الولاد جاع في الليل تقدر توفّر له إياه. صرنا نتطلّع على قيمة الأشياء، صرنا نتطلّع على كيف إنه كيف كتير أشياء في لحظات معيّنة كانت بالنسبة لنا مش مدركين قديش هي مهمة ورفاهية بلحظة معيّنة، أو حتى ما كنا منتبهين على أهميتها. المَيّة والشطافة الفاكهة والخضار، البصل، الأبصر شو، آآ الأكل بحد ذاته، الأمان وفكرة الأمان والونس والعيلة والأسرة وكذا، كل هاي المفاهيم والأصدقاء طبعًا على رأسه. كل هاي المفاهيم اختلفت في هاي اللحظة، صرنا بنشوفها بطريقة مختلفة تمامًا. حسّينا بقيمتها، حسّينا ب ب بقديش هي إلها قيمة وvalue مش راح يحس فيها إلا اللي فقدها. عشان أنا أحس بقيمة المَيّة هاي باتذكّر مباشرة اللحظات اللي عدّت علينا بدون مَيّة. حرفيًا كنا نشرب مَيّة فيها طعم مثل الحديد، يعني كنا بنقنع حالنا إنه هاي مَيّة بير منيحة كويسة. اسمعن أصلًا الحديد معادن يا زلمة، فهي مفيدة للجسم بتقويك يعني. عشان هيك بعد 3 أسابيع صارت تصير في مشاكل بجلدنا ومشاكل بالمعدة، وخُد فلاجين وخُد أبصر شو غسيل معدة وكذا، لإن كنا بنشرب مَيّة سيئة. بس أنا لمّا باشوف المَيّة هاي بهاي الطريقة كنا نحكي عنها هذه مَيّة حرام، حرام ترتمى، مش هذه ما بترتمى، ناس ماتت عشانها. وهذه المَيّة اللي يعني في لحظة معيّنة كنا نتقاسمها في لحظات الحصار. أنت أول شيء بتعمله لمّا تكون محاصر، جرّبت اتحصرت قبل هيك، أول حاجة بتعمله بتسكّر شبار المَيّة، بتشوف قديش في عندك مَيّة، تمام؟ تبدأ هاي المَيّة تقسّمها على أشهر جاية. فبتصفي إنه أنت مثلًا هالقد هي حصّك في الشهر، هالقد هي حصّك في الأسبوع، هالقد في كذا. الأطفال احتياجهم مختلف شوية، فبيحتاجوا آآ يعني خلّينا نحكي شيء معيّن يغلي المَيّة قبل ما تجرّبهم إياها لإنه بتكون قتلت الميكروبات وكذا.
كنت أنت يعني تواسي حالك في أفكار علمية وأفكار يعني مرتبطة بهذا القبيل عشان تقدر تفهم أنت، أو عشان تقدر تعيش لحظات الجاية. دور على هاي البدائل عشان تقدر تعيش هاي اللحظة. فقيمة الأشياء تكمن في إدراكنا اليوم قديش في لحظات معينة إحنا فقدناها، واليوم أصبحت متوفرة فصفر إنه إلها هذا الفاليو. وأخرى أشياء اليوم هي مفقودة وعارفين قديش إلها أهمية. يعني مثلا نحن اليوم يمكن اليوم ال 43 45 مش ذاكر الرقم بالضبط، المعابر فيها مسكرة، فاليوم رجع كيس لطحيف طفولية وما فيش كثير أصلا خيارات أكل موجودة وكذا. بس تعلمنا من التجربة. شو تعلمنا؟ تعلمنا إنه مثلا شو هي الأشياء اللي فيها فيتامينز بس بتطول كثير وممكن تكون مهمة للأولاد وكذا، صرنا نحط منها على جنب، نقتصد فيها، نقتصد في الرز، نقتصد في الأشياء الثانية. حاولنا نزرع، يعني إحنا عندنا في أرض صغيرة ورا بيتنا، زرعنا فيها، زرعنا فجل وزرعنا روكا وزرعنا أشياء كثيرة. بس لما إحنا يعني بعاد عن هذا، نزحنا من الشجاعية. فكمان هذه التحديات لا زالت موجودة، ولكن بنحاول نضل هذه، بنحاول نضلنا على قيد الحياة، لأن هي الغريزة المزروعة جوانا. هي الأشياء اللي تضل تذكرك إنك أنت كمان إنسان بشكل أو بآخر يعني. أحمد، قديش قرب الموت منك؟ آه، كثير يعني. حكيت لك من شوي إنه 30 ثانية يعني شت داون وبعديها بتصحى. هذا يعني لحظة إنه أنت بتصحى. كان الموت كثير قريب. ومرة حكيت عن هذا الموضوع في واحدة من كتاباتي إنه خطوات، زي ما بيحكوا ست وستة خطوات نصيب. وأنا بحكي إنه الخطوات هي دليل، يا إما بتكون دليلك للحياة يا إما بتكون دليلك للموت. أنا ممكن أكون مثلا رايح في مسار معين، رايح أسجل حلقة في عند منطقة السرايا، بس لا لأسباب فنية صارت، فرحت على الشاطئ، ففجأة المكان اللي أنا كنت موجود فيه في السرايا انتصف. فأنت بتصفي كيف القدر بيلعب هذه اللعبة معك. وهذا اللي كان يصير معايا في فترات معينة حياتي. كنت بانزل على الشارع، يعني كان بيحركني زي ما حكيت لك في لحظة معينة، شغل بدك تشتغل، بدك تدخّل فلوس عشان تقدر تعيش، عشان تقدر تعمل كمان شيء للناس، لأنه الناس بتستنى منّك تعملي لها إشي. قلة قليلة ضلوا موجودين في الشمال، يعني نحكي عندهم، يعني بديش كمان أكون أنا فيها نرجسي كتير، ولكن بيعرفوا شوي، بيفهموا شوي، تمام؟ بديش أكون نرجسي كتير في هاي النقطة. فالناس صارت تستنى منّك تشتغل، تروح لها، ت تعمل هاي ورشات من الدعم النفسي، تعليم، أبصر شو كذا، تحاول معاه. وهنا كانت في مخاطرة، يا إما باكون طالع من المدرسة أو مكان الهواية اللي أنا موجود فيه، فبصير قصف، فأنا لو تأخرت 5 دقايق كان ممكن أكون خبر هاي الأفكار، أو باكون رايح على المكان الفلاني هوب فجأة وأنا في الطريق صار قصف في هذا المكان. فدايمًا كنت أنت قريب من هذا، ودايمًا لحظات معينة تكون محظوظ إنه ما أصابك في هاي اللحظة يعني. كنت ماشي في واحدة من المدارس، لسه ما كنا بنعرف شو يعني كواد كار. يعني قُلت لك إحنا بسيطين، يعني هذه أشياء بالحرب عرفنا، ما كنت باعرف شو يعني كواد كار، ما كنت باعرف إنه هي بتطفنا. كنت نازح وقتها في واحدة من المدارس، فجأة سمعت صوت طرد، خبط هيك صفّر، ضرب في حديدة السور تبع المدرسة وارتد على الحيط. أنا كنت ماشي، هو فعليًا هي رجليّ التنتين وعدّى هيك، يعني سمعت صوته بالضبط، عرفت كيف؟ ومشي. هذه كانت أول لحظة
اللي هو إيش صار من شوية استنى، بس في طلب مشي يعني إحنا ممكن لو ثواني اتأخرت بس الخطوة عن الخطوة، كان ممكن يكون سيناريو آخر يعني في حياتي. واللحظة الثانية لمّا القصف اللي صار جنب البيت وفجأة shut down كل شيء، وصحيت وأنت كلّك رماد وسكَنة وأصوات ناس، فأنت بتحكي يا الله still إحنا في نفس الدوّامة، مكان خلاص يعني، فبترجع بتصير أنت تكتك حالك من الغبار وكذا، وتستمر بتنقذ اللي بتقدر تنقذه وبتعمل وبتسوي، والمرّة الثانية والثالثة والحزام الناري الفلاني وكذا، فصفّك يعني أنت أقرب من الموت من أي وقت مضى. ومتى بتحس إن أنت أقرب لمّا يكون الفقد كتير قريب منّك، يعني ساعتها بتصير حاسس إنه أنت التالي you are the next، أنت الشخص الجاي. ليش؟ لإنه دايمًا بنكون هيك بشكل عشان كمان نحسّس حالنا بالسلام النفسي شوي، بنحس إنه إحنا وأصحابنا وأهالينا محميين، عارف كيف؟ يعني محميين بفكرة هيك fantasy شوي، بس متى ما بيروح حدا منهم ترجع بنص العصر، لأ في في إشي لازم يقف، موت كتير قريب، كان ممكن أنا أكون موجود بدال أنا الموجود معاه ش أو والخيال في وقت الفراغ ووقت الحرب بيعطيك أفق وإنه اسرح يا سيدي، بدك تسرح، اسرح، عندك الليل كتير طويل ومليان خوف، مليان قصف، مليان كذا، اسرح براحتك. ويعني لمّا تسرح مثلًا في وقت لمّا تكون نازح برّه بيتك، فأنت كمان نزوح هذا بيكون يعني أو السرحان هذا بيكون يعني خلّينا نحكي كمان معجون بمعاناة من نوع آخر يعني، تبدأ تلعن كوكب وال، تصير كمان في لحظتها أنت عندك هذا الشعور في إنك حدا كتير قريب من الموت، واليوم أنا باحكي معاك مش ما اتخلّصتش من هذا الشعور، بس في آخر فترة يعني صرت باحس إنه فكرة الموت مُريحة، يعني بمعنى مش إشي كنت زي ما أنا كنت متخيّل بخوّف، لأنه كتبت إشي على تويتر باحكي يعني يمكن الموت أحَن علينا من هذا الشكل من الحياة، يعني زي أنت بتبحث عن الحياة، فتعال شوف شو النقيض للحياة اللي أنت ممكن ما تبحث عنه؟ الموت. طب أوكي أنت بتبحث اليوم عن الحياة، شو هي شكل الحياة اللي الآن موجودة بالواقع تبعك؟ مش حياة. اليوم أنت بتحكي عن 80% من سكان غزة في خيم، خيمة مؤذية جدًا، أنا ما عِشتها بس أنا دخلت في النهار دبان وشوك وأنت مش طايق حالك، في الليل برد قارس، قاعد أنت أصلًا يعني على بلاط وما بتحميك، ما بتحميك بأي شكل من الأشكال. طبعًا يعني الظروف الصحية وال مش طبيعية. طَب الحياة نرجع تاني، فيها أكل، فيها شرب؟ لأ، فيها بنية تحتية لا صحة لا أي شيء آخر؟ لأ. طَب فيها أُفُق لإنك تبحث، تعمل، تطوّر، تدرس، تعمل؟ لأ. طَب شو بتعمل؟ بس باعدّي وقت، باعدّي من عمري بدون ما أكون باعمل شيء ذو value أكثر من فكرة البقاء، يعني إذا بدنا نسميها بقيمتها يعني. هنا بالصف إنه فكرة الموت أحَن شوي، هذا مش بس أنا، يعني أنا باحكي لك هاي المشاهدات مش مرتبطة في أحمد بس كأحمد، من شوية وأنا هيك باستنى الكهربا تيجي آآ لمّا كنت في المكان هداك، فلقيت صديقة هاي تتقاطع مع الصديقة فاطمة حسونة يعني mutual friend بيني وبينها يعني، فكانت بتحكي لي ارتاح، فأنا رديت عليها بتلقائية الرد باقول لها: "نجا من مات." فبتحكي لي: "آه والله."
بعمل بوز لهاي اللحظة، بس أرجع كل حدا مات شو بنحكي له؟ ارتاح والله. كل حدا راح وفقدناه بنحكي ارتاح. آه، إنه نياله والله مش خسارة في ربه كذا. كلام بواسع، لا شك. ولكن شو اللي بيخلي الإنسان يصل لمرحلة يحكي عن الموت اللي هي نقيض الحياة إنه هو إشي مريح؟ شخص عانى وعاش تجربة لا يمكن تصورها. هيك تحليلي أو هيك رأيي، هيك بعتقد. إنك تصل تحكي إنه الموت هو إشي مريح، هو إنك أنت جربت كل أشكال الحياة الممكنة ومش عاجبك، فصفى خيار الموت هو الإشي اللي ممكن يعجبك. أنت فاهم؟ هو الخيار اللي أنت مش رايق، يعني مش دايقه قبل هيك أو ما جربته قبل. فعشان هيك يمكن الموت كان قريب، الموت كان قريب، شفته وعايشته وجربته. بس المؤذي أكتر أحمد اللحظات اللي أنت بتكون فيها تحت الركام، مش عارف شو تعمل. كنت دائما بحكي يعني إذا بصير إشي إلي أو لعائلتي، يعني لا سمح الله، يصير مرة واحدة، يعني فاهم؟ ما يكونش في حدا موجود تحت الركام معلم. لأنه كان آخرها قبل أيام صارت تصف الشجاعية مجزرة في حارة من حواري شارع بغداد. مش إذا سمعت عنها أو لا. كانت الناس وقتها انتشر الحدث براسي الأفقع على الفيسبوك، اكتب لها يا أختي أنا موجود تحت وسامع أصوات الناس اللي فوق وكذا. هذه اللحظات بالنسبة لي اللحظات القاتلة. يعني هو معلق ما بين الموت والحياة، بس تحت ركام، في منطقة ظلمة، في منطقة صعبة. يشعر بالوحدة، يشعر يعني هو متروك وما في أي شيء ممكن يساعده في هاي اللحظات. هذه هي أصعب اللحظات. وقبل أشهر كمان في احتدام الحرب، جيران لإلنا بس على بعد شارع، سمعتهم هو بينادوا علينا يا دار مرتجع. سمعتهم هو بينادوا علينا يا دار مرتجع. نزلنا ورحنا نشوف وهذول انقصف آخر لحظات لأنهم هم بينادوا علينا، بس إحنا مش عارفين إيش نعمل. أطفال صغار وكذا، كانوا عارفين إنه إحنا موجودين في الحارة، يعني إحنا بنونس بعض، رجوع على فكرة الونس، بس مش عارفين شو نعمل معاهم. استشهدوا، راحوا. في هاي اللحظات اللي أنت بتكون فيها خايف، مش أي شيء تكون فيها خايف على حالك على غيرك. إنه اللحظات اللي أنت بتكون فيها عالة ما بين الموت والحياة، حلف ما بين شو هو الجاي، شو هي اللحظة القادمة، اللحظة التالية. ف... أحمد أحمد عبيدة سألني لما قلت له رح أسجل معك، قال لي رح تسأله عن مهدي. قلت له حسب سياق الحلقة كيف تمشي. فأنا بنقول لك السؤال لإلك يعني، تحب تحكي لنا عن مهدي؟ مهدي مهدي تصاوب في 28 أو رمضان مين مهدي أول شيء؟ 2000. معلش بس هو أخوي، هو مهدي أخويا، هو آخر العنقود. آه، ولما بيجي بحكي لنا مثلا بحب هون بغلاوة مهدي، يعني عارف كيف؟ لأنه آخر العنقود وكثير بعز هيك. فهو خلص توجيهي كمان معدل كثير منيح. كان لسه في بداية إنه هو يفوت جامعة، يعني بلش الحرب هو لسه في بداية إنه يفوت جامعة. وكان ذكي في كيف دائما يعمل بزنس. يعني مستحيل يقعد معاك مثلا بدون ما يكون مخلص انت وياه بزنس، فاهم؟ وفي مشروع انت تشتغلوا عليه وكذا. يعني هو دائما عنده هذا المخ الفتح من هو وصغير. آه في الحرب كمان كان عنده هاي المحاولات، كان دائما يحاول يسند معايا فيما يتعلق بمصاريف البيت وكذا. هو صغير يعني مواليد 2005. فمهدي تصاوب
28 رمضان كان كان بيحاول يجيب إشي هناك. زي ما حكيت لك كان رمضان اشتد عليه، ما في أكل ما في شرب. كان تيجي هاي الغفير والناس تطلع تنزل تروح تحاول تجيب أكل قبل ما تحاول وهيك. هو حاول يروح هناك، صاب في رجله. آه، ساعة الإصابة خدناه على المستشفى مع مدام. كانت الدنيا ليل، رمضان، ثاني يوم الصيام. فيش دكاترة مناوبة، فيش حدا موجود يساعد وكذا. مش غير كم مرة دفن له شاش على رجله وقال له للسنة للصبح لحد ما يجوا دكاترة. قلنا له بس دكتور رجل زرقاء يعني فيها برودة، معناته الكلام الدم مش واصل. وزي ما حكيت لك أثناء يعني الحلقة إنه كل الموجودين هناك اللي هم متطوعين أو معظم الموجودين متطوعين ما عندهم هاي الخبرة، ما عندهم فكرة شو يعني. هو بسنة تانية طب، سنة ثالثة رابعة، يعني ما زاول، ما امتهن الطب، ولكن اعتمادنا عليه. فدكتور كان بين السنة بكرة الصبح حيكون دكتور متخصص يعني في هذه الأشياء موجود. فضلنا للصبح إحنا ما عندنا فكرة إنه هو عنده قطع أصلا في الوريد مغذي للطرف. ولاحقا عرفنا إنه بعد 8 ساعات هذا الوريد خلص بيموت. ف وزي ما حكيت لك الشيء الوحيد اللي امتلكناه في لحظتها هو دعاء أمي، يعني تحط إيدها على راس مهدي وبتقرا له قرآن وبتقرا له أدعية وتصبر وخلص واستحمل وكذا. ما فيش أدوية يعني مسكنات. ثاني يوم دخل عمليات، حكوا إحنا حنحاول ننعش الشريان والوريد هذا بطريقة أو بأخرى، وتمام ما فيش يعني تمام. طبعا أنت بتحكي عن وجع، فيش أشياء كثير تقدمها وإلى آخره. آه، ضلت ضل هو يعاني في المستشفى. مش فيش حدا ماخذ قرار يعني. طب رجله عمالة بتزداد سوء، تحول لونها للون البني يعني، بلشت تصير على سمار. طب شو الوضع دكتور؟ شو حيصير؟ شو كذا؟ ما فيش أي خيار قدام، فيش إيش تعمل وكذا. فبعد محاولات وتواصل مع كلان ويعملوا سووا حكم ونشتغل أماكن مؤسسات كذا، وحطينا تسجيل سجلناه زي ما الناس بتعمل، نحاول ونسافروا برا ونطلعوا برا وإلى آخره. وهذه الأشياء طبعا بيروقراطية وبتاخذ وقت كثير طويل، كثير كثير طويل، لأنه مش بس أنت اليوم يعني. إذا بنعمل بوز لهذه القصة وبنرجع اليوم، إذا بتعرف معضلة القطار، كيف أنت مثلا على سكة حديد، في قدامك أنت سواق القطار، في قدامك تفرعين من سكة الحديد وفي 5 هان، في واحد هان، مين بدك؟ مين بده يروح القطار؟ مين بده يموت؟ طب لو كان واحد من ال5 أخوك وهناك الواحد بتعرفوش، أو كان اللي على الواحد هو أخوك وال5 بتعرفوش وكذا، بتبدأ هذه المعضلة تزداد وكذا. هذا كنا نشوف في غزة. كانوا الأطباء، لأني عشت في لحظة معينة في المستشفى مع أخويا ووافقت مرضى وكنت بأشتغل شغل إنساني معين كذا هناك. كنت بشوف إن الأطباء في لحظات معينة لما يكون في 100 شهيد أو 100 مصاب، تبدأ تشوف مين الأولوية، مين اللي حيعيش، مين اللي مش راح ياخد معايا وقت كتير وأنا بداويه وحيعيش. تبدأ من هنا تتعامل، تبدأ هيك تتعامل. ضربة المعمداني بتذكر إنه كثير ناس كان ممكن تطلع عايشة إذا كان في كادر طبي مناسب يعالج، بس ما كان موجود. هذا اللي كان دائما بحط كل حدث، كل قطاع بيشتغل فيه، أيا كان هذا القطاع، صحة، تعليم، آه، بيئة، بعرفش، ووش، مية، إلى آخره.
دائما انت بتنحط بمحل ان انت تصنع قرار، يا اما بداوي هذا يا هذا. طب شو فرصة هذا يعيش على هذا؟ يا اما بغذي هاي المنطقة بالمية يا بغذي هاي المنطقة، لانه فيش مجال اغذي الثنتين بالمية. يا اما بشتغل في هذا المكان وفي خطر، يا اما ما بشتغل في هذا المكان بس برضه راح يكون في خطر في المكان الفلاني. طب اي الاقل خطر؟ وهذه دائما اللي انت فيها بدك تكون قادر تاخذ قرار. كنت انا بعتبر حالي قبل الحرب وقبل الاباده، يعني ضمن شغلي والكارير اللي انا بشتغل فيه مدرب، بدرب الشباب على مهارات الحياه، المهارات الحياتيه والسيفن سرفايفل سكيلز، مهارات البقاء السبعه والفايف ايموشنال ليرنينج، المهارات العاطفيه الخمسه، والمهارات ال21 وكذا. دائما بتمر عليك من ضمن المهارات مهاره اتخاذ القرار والتحليل وبنطرح هاي المعضلات وبنطرح كل هاي الاشياء على المتدربين وبنبدا نتناقش فيها. انا في لحظه معينه كنت بعيش هاي المعضلات، كنت بشوف انه لو انت كنت بروفيسور في اتخاذ القرار، اتخاذ القرارات، كنت حدا سفاح في مهارات النجاة ومهارات الاقتصاد شو كذا، مستحيل تقدر توظف هاي المهارات اللي انت تعلمتها كلها في المكان اللي انت اليوم موجود فيه. لانه يستحيل عليك تمر عليك لحظة معينة تشوف اخوك بيتم المقارنة فيه بينه كمريض وبين مريض اخر، وتقبل انه هذا المسكن يروح للمريض الثاني، لانه المريض الثاني عنده بتر في رجلتين، في كتفه هذا مش موجود، يعني عنده رجلتين فقدهم وكتفه اليمين. فعلا هذا كان جار اخويا في المستشفى. فمستحيل، مستحيل اي بني ادم عاقل يقدر يتخذ قرار يشبه هذا القرار. او مثلا كيف تقاسم الاكل بطريقه او باخرى، او في لحظه معينه انت تقرر ازازه الانسولين تبعت السكر اللي بياخذها والدك، تقبل انه انت تقسمها مع شخص ثاني برضه مريض سكر، مع انه ازازه الانسولين كلها ممكن تحافظ على حياه والدك لفتره اطول من لما تكون نص ازازه، صح؟ وهذا بالضبط اللي مرتبط في كيف انت قادر تاخذ قرار بهذا الشكل، وشو هي اعتماديتك او شو انت اعتمدت عشان تاخذ هذا النوع من القرار. يمكن هاي هي بس الغريزه اللي بنحكي عنها، هذه هي الغزه اللي بتشكلك يعني بتشكل وعيك تجاه الاشياء. رجوعا لاخويا والقصه، آه ما كان في قدامنا اي شيء نعمله، كانوا الدكاتره بجربوا بيحاولوا ممكن الوريد الثاني يغذي، يمكن يدي حياه في نسبه 3%، تمشي على النسبه 3% ولا نقطع الرجل. هاي البساطه، هاي المباشره كمان. اجى الدكتور حكى لامي قال لها اسمع، ما فيش قدامنا اي خيار غير انه احنا نعمل قطع للبتر للرجل، وهذا الشيء اللي احنا يعني بنقدر الان نعمل. طب شو احتماليه انه لو ضلت موجوده انه يرجع يمشي وكذا؟ قال هذا الدكتور بالضبط 3%. فهل ممكن امل ال 3% يصير؟ بالمقابل انت بتحكي عن 3% امل، بس ما بنحكيش عن 97% احتمال فشل. عارف كيف؟ عشان هيك انت بتصير انت تجذب الارقام اللي كمان نفسيا بتريح. عارف كيف؟ 3% امل منيح منيح، يعني منيح هم اثنين، لما هي 1% 3 يعني نسبة كويسة. هيك بصير تحكي مع حالك. ضلينا قلنا لا بدنا نضلنا نحاول مع بعض نشرد طلقة عشان لربما تتصلح كذا. كنا بالصعيد الآخر بنحاول نسفه وبنحاول نطلع وكذا، لأنه كان صعب أحمد تطلع حدا من الشمال. عشان تطلع حدا لازم يصير في تنسيق مع WHO ومع وزارة الصحة ومستويات عالية من التواصل وإلى آخره. خصوصا إنه هو يعني مش محظوظ كان في هذا، إنه هو صار عمره
بلا، بطل 17 سنة، صار 18 سنة، صف إنه أنت كبرت. فاهم كيف؟ بمحاولات قدرنا إن إحنا نطلع من الشمال للجنوب. وهنا صار كمان تختار المرافق، مين بده يكون مرافق لأخوك في هاي الرحلة اللي أصلا أنت مش عارف لوين حتوصل. إذا أنا أحمد رحت، معناته الكلام مصدر الدخل للبيت راح يرث. طب إذا راح محمد هو اللي بيعتني أكثر في أمي وأبويا وكذا. صلاح تمام دوره كذا. طب أختي صغيرة، فتصفد أنت في مرحلة معينة بدك تتخذ قرار مين يكون مرافق. بعد بس بيلدينج هيك لأختي الصغيرة اللي كمان هي عمرها 20 21 سنة 22 سنة تقريبا، مش كثير كبيرة. بس كان أول مرة بدها تطلع من الشمال أصلا، أول مرة بدها تطلع من غزة كلها. تضطر تحكي معاها كحدا يعني كبير عن برا، هنا السخرية كمان. بدك تحكي أنت مع أختك الصغيرة عن برا، لأنك بدك تروح رحلة علاج برا في مصر. وأنا اللي قاعد بحكي لها ما جربتش أصلا أطلع على مصر. يعني صفى في شيء هيك مش منطقي، ولكن ترجع هيك للسليقة، ولا شو الحواديت اللي سمعتها عن مصر، شو الحواديت اللي سمعتها عن السفر إجمالا، شو لازم ياخذ معاه، شو مش لازم ياخذ معاه، شو يعمل لو ما صارش كذا. تبدأ تستحضر كل هاي السيناريوهات، كل هاي القصص عشان تحكيها، عشان تحاول تبني في شخص راح يكون مرافق لمريض في رحلة علاج مش عارفين وين وكيف وليش وعشان، أو يعني لمتى كمان. من هنا كنا محظوظين، تواصلوا معنا، لسه ما صار في قطع للرجل، بكتة للرجل. فكنا محظوظين إنه تواصلوا عائلة مهدي شو آه طلع اسم الطب. يعني مهدي وجهز حاله كذا. كنا في نفس اليوم اللي كان مهدي بده يطلع فيه كنا حاجزين، لأنه فقدنا الأمل تماما. صارت الرجل يعني منظرها كثير صعب. فصرنا خلص مقررين المكنة خلص طولوا في الرد عشان يسافر أو عشان يطلع. فشو بدنا نعمل؟ بدنا خلص نتوكل على الله، بكرة بنحجز العملية مع الدكتور يعمل بتر للرجل. الليلة تواصلوا معنا قلنا يجهزوا، بكرة راح يجي إسعافات وكذا. رحنا على كمال عدوان، لسه كمال عدوان ما كانتش محاصرة في وقتها وكذا. وبدبر إسعاف، مش تدبر إسعاف، فيش إسعاف، يدفعنا بنسوي وصفات لحد ما وصلنا. قدرنا نحوله من مستشفى المعمداني على مستشفى كمال عدوان. انتظرنا الوفد قبل شو عشان يجي شيء المرضى طابة ونحن. طلع الاسم، يلا توجهوا وين؟ على الجنوب، من الجنوب على مصر. كان وقتها الخوف كله نسمع قصص عن ناس تتجاوز الحاجز، يعني كيف الحاجز مرعب. ولا مرة جربنا إن نحن نتقابل مع الجيش، أو يعني نكون وجه لوجه. مشهد مرعب كمان بالنسبة لإخوتي الصغار. أنا بحكي لك على أصغر اثنين موجودين عندنا في العيلة، كيف بدهم يجتازوا حاجز من الشمال للجنوب، لأنه كان وقتها كل شيء مسكر. شو بدهم يعملوا لو صار؟ إنه دايما في احتمالات، في كل شيء في حياتنا في احتمالات، كل شيء في الحرب في احتمالات. يا إما ياخذوا من السجن، يا إما آه، ترجع بتعدي، يا إما بتموت. كل هاي احتمالات واردة موجودة وكذا. فأنت كيف كمان في لحظة معينة كأخو كبير بدك تطمنهم، كذب، كذبة بدها تكون يعني هي سبب في طمأنتهم إن هم ما يخافوا، يرتاحوا مع صخرتهم، مع منظمة دولية إلى آخره. الأمور كتير بسيطة، أنتم أطفال تنسوش كذا. يعني بدها تعزز عندهم كل هاي الأشياء. في الآخر يعني الحمد لله تجاوزوا
حاجز وصاروا موجودين في مستشفى في الجنوب. هنا صار فرقة بلشوا إخوتي كمان ينتبهوا على فرقة المعاملة الصحية. كيف في الشمال ما كانش في أي أدوات، فيش أدوية، فيش مسكنات، فيش كذا. أول ما وصل الجنوب في المستشفيات الميدانية وكذا، طاقم من الأخصائيين النفسيين بلش يطلع، دكاترة بلشوا يحكوا يدردشوا كذا بالحالة وما الحالة وإلى آخره، ويفحصوا صح، ولقوا إنه لأ لازم هلا يتم أخذ قرار بتر للرجل لأنه السموم بلشت تطلع. عملوا له تحاليل وفحوصات وإلى آخره. هذه أشياء ما كانت موجودة في الشمال، ما كنا ما كنا بنعرف عنها. فاكتشفوا إنه في سموم عمالة بتطلع والرجل طول ما هي موجودة هيك فممكن يتأثر أكثر. فبصف إنه البتر إذا كان مثلا تحت الركبة فممكن يصير فوق وإلى آخره. فإيش نعمل؟ كان هذا أول قرار بدهم ياخذوه إخوتي لحالهم، بعيد عن الأسرة. الأسرة اللي قررت في بداية الحرب إنه أي شيء بدنا نعمله، أي قرار بدنا نتخذه بدنا نكون مع بعض. بلش البتر مش بس يصير على صعيد رجل أخوي، لا صار البتر يصير على صعيد كمان هم وين موجودين، وهم في أي محل صاروا، وإحنا في أي محل صرنا. هذا البتر بمعنى المجازي وبمعنى الحرفي. كان بتر الرجل وبعديها سافر استكمل رحلة العلاج. طبعا هو كان معطوب لأنه بعد بأسبوع من سفره تسكر المعبر تماما، بطل في حدا لا بفوت ولا بيطلع. وقتها دخلوا رفح. كان كل قلقنا إنه يكون هو موجود في الجنوب وإحنا موجودين في الشمال بس مش قادرين نشوف بعض. على الأقل إذا إذا بنموت أو إذا حصل لنا إشي لا سمح الله فإحنا ممكن يصير لنا مع بعض. بس هو اليوم يعني الحمد لله صار موجود هو في مصر. آه كان مختلف علاج إلى آخره. ركب طرف، صار هو موجود ضمن فريق بيعرف هدول الأشخاص اللي بيزوروا الأطفال اللي عندهم بتر وكذا، وبعطيهم تجارب وهو إيش بيعمل وإلى آخره. وصار واحد من السفراء لهذا الفريق و- وبيمارس، خلينا نحكي هواياته بس بطريقة مختلفة. كان أخويا من هو وصغير بحب الكورة وبحب ميسي وكذا، وحتى كان بفريق كورة بيلعب وبيحترف كذا، وكان حتى حلمه يطلع ويسافر برا الكورة والآخر. اجت نصيبه يكون إصابته في الرجل. هذه أعاقت حلم هذا، ولكن خلقت عنده حلم آخر اليوم. صار موجود في محل بيقدر يحكي فيه آه عن هاي التجربة للأطفال الآخرين اللي من عمره أو أقل أو حتى أكبر، بكيف هو عمال بيمارس الحياة بشكل مختلف. مش كيف هو خطط ولكن ماشية الأمور معاه، وبيبعث هذا الأمل للآخرين يعني بشكل أو أحمد شكرا، شكرا على يعني على هذا الحوار، على هاي المشاركة، على كل هذه القصص. ممنون لك. ما سبيك. يعني بعرفش إذا في إشي تضل بدك تحكيه أو في إشي في راسك بدك تحكيه. عادة في تقارب نعطي يعني نترك المايك مع الضيف للفكرة الأخيرة، فإذا كان هنالك فكرة أخيرة تفضل المايك معك. مش مستحضر بصراحة، يعني حاسس كثير حكيت في في اللقاء، ولكن آه، في فكرة بحاول أحرص إنه أحكي عنها. آه، الناس في غزة مش زي كيف العالم يتصور عن غزة. بمعنى الناس الموجودين وأنا من ضمنهم مش مصنوعين ولا مركبين من الفولاذ أو المعدن اللي لا يشعر أو ولا يستطيع وإلى آخره. فعشان هيك دايما بحاول أوضح هاي الفكرة المرتبطة في إنه هم أشخاص، إنسان بمعنى حرفي، يمتلكون أحلام
و- والشيء كمان المهم في هاي المنطقة إنه آه غير إنه عندهم أحلام كمان. وين راحت الفكرة؟ آه كمان هم طبيعي يشعروا، يعني الشعور تبعهم في لحظات معينة حتى وإن كانت لا تتلاقى ولا تتفق مع شعور الآخرين أو كيف الآخرين ممكن يكونوا بيشوفوا الناس. فهذا طبيعي وهذا حقنا وحقهم هيك. هذا يمكن ك كرسالة لكل حدا ما بيشوف تقارب. والشغلة الأخيرة، أنا حدا بتابع تقارب منيح، ومن زمان يعني في كثير حلقات كنت بحضرها وبشوف هاي التجارب، لأن أنا حدا بحب دائما يسمع عن تجارب الآخرين. وكمان بكون فخور لما يكون في شيء فلسطيني كمان، أو بفوت أو بليد هذا الشيء كمان حدا فلسطيني عمال بيعمل شيء، أدوات رقمية زي بودكاست تقارب، عمال بيصل لمحلات منيحة. فأنا بكون فخور أنا بسمع هذا الشخص. اليوم كمان فخور إن أنا بكون موجود في هذا المحل، عمال بنقل هاي الشهادة أو هاي القصص من الناس اللي ضلت وبقيت في الشمال. آه شكرا أحمد، شكرا لتقارب، شكرا يعني لكل شيء وللوقت اللي سمحتوا لي أحكي فيه. كمان أتمنى إنه كل الحلقة بعرفش يعني عالجت أو طرحت. ما بعتقد إنه هذا وقت المعالجة، يمكن في الوقت الحالي، يمكن بعد انتهاء الإبادة هيك نسرح كلنا مع بعض التجربة نفسها. يمكن وقتها بنبدأ بعد الريكفري يعني نحكي يعني العافي، نبدأ هيك، نبدأ نعالج وكذا. ولكن أتمنى إن أنا أكون سلطت على شوي هيك من شو كنا بنعيش، شو كنا بنحس في لحظات معينة، كيف دائما كنا بنحاول ندور على أي شيء بيجمعنا ويخلينا نحس إنه إحنا لازلنا مرتبطين مع الناس في العالم والكوكب. فشكرا أحمد يعني على هاي المساحة. شكرا جزيلا ويعطيك العافية، وإن شاء الله نلتقي قريبا، يعني يا في غزة يا خارج غزة، ومنسجل فعليا حوار وجاهي نستكمل هذا الحوار. يعطيك العافية. بإذن الله. تسلم، شكرا.